هادي واحد السيدة اتصلت بي هاتفيا. شكون اللي عطاها التليفون؟ لا، كان التليفون ديالنا راه معروفين، الناس عندهم ارقام ديالنا، ماشي اشكال. عيطت عليا، قالت لي: السي الخراز، بغيت نتلاقى بك، بغيت نهضر معاك، بغيت نستشر معاك في واحد الموضوع. قلت لها: لا، باش تستشري معايا مرحبا بك، ولكن نجاوبك انا على الاستشارة ديالك في حدود ما اعرفه حسب الموضوع ديالك. راه ماشي تستشري معايا في اي حاجة بغيتيها، في الطب ولا في العلوم ولا في كذا ولا في كذا ولا في هذا، حسب اللي تعرف. قالت لي: وفي غنجي عندك؟ قلت لها: انا ها فين ساكن، ولكن غتجي عندي القهوه، واحد القهوة محترمه تنجلس فيها، وتما تنتلاقى مع ناس، تنتلاقى مع الرجال، مع عيالات، مع كذا. الا عندك شي موضوع انا نعطيك ال localisation واجي عندي. دازت واحد 3 ايام، جات عندي القهوه. قال لي ال garçon: السيد راه فين جالسة تسنى فيك. انا كنت يلاه جيت. لاباس، بخير، صحة، لاباس؟ قلت لها نعم. قالت لي: انا هي اللي هضرت معاك وقلت لك استشاره. اه، مرحبا مرحبا. جلسنا، درنا قهوه، عاودي ديالنا. بنت في عمرها تقريبا شي 32 عام، بنت المحيا ديالها والهندام ديالها مؤدبه، لابسه مؤدبه، باينة بنت عائله. ولكن لما بدات تحكي الحكاية ديالها، غير بدات تحكي ويتبدل في وجهي ديك الاحترام اللي كتحترمها وداك الوقار وديك البنت لابسه وجالسه ومن عائلة وكذا، والهضره ديالها تبدلات عندي بحال شي واحد اذا كنتي جالس معاه في قهوه، راجل مأنتك بصواب كما تنقولوا، وتهضر معاه وتتصنت ليه وتصنت لهضرته، شوية شوية تيجبد، يبقى يصاوب شي joint باش يكمل الحشيش، تيطيح في قيمتك، تيطيح في عينيك. بحال هادي بدات تعاود لي واحد القصه، طاحت في عينيا، ما بقيت كاع حاملها. وقلت لها لما عاودت لي قصتها، قلت لها: القصة اللي خصني نقولها، والله الا خصني نقولها ونقولها في حلقه. قالت لي: الا بغيت تقولها قولها، غير ما تقولش سميتي وشكون انا وذاك. لا، ما نقول لا سميتك لا بلادك لا والو، ولكن خصنا نعطيو الدرس للبنات، بنات اخرين عرفوا واش تيديروا. شنو هي قصة السيدة هذه؟ شنو عاودت لي هذه السيدة؟ هاد السيدة قالت تعرفت مع واحد التركي. قالت لك واحد التركي تعرفت معاه في كازا، تعرفت معاه وهذا وهذا وبقات عندي علاقة به، وقال لي نتزوج بك. قلت لها: هاد التركي تيهضر بالتركيه؟ قالت لي: لا، هو تيصلي، مسلم، تعرف العربيه، تيهضر مزيان بالعربيه، تيهضر français مزيان. ها وشحال انت جالسة معاه في كازا؟ قالت: لا، ما جالساش معاه، كنا تنتلاقاو، كنت مشيت عند الاخت ديالي وتلاقينا انا وياه في الشارع، تلاقينا، جلسنا في قهوه، هضروا وتكلموا. قالت لي: bon. قلت لها: ودي بغيتي تجي، بغيتي تتزوج بيا، جي خطبني من دارنا. قالت لك جا لدارنا وهضر مع الوالد وجبد ال passeport ديالو للوالد، قال للوالد: ها انت، راني حاج، ها هو طابع طبعه ديال السعوديه. قال لي: راني حاج. والمهم تعرف مع الوالد مزيان، والوالد قال لي: هذا راه مسلم وراجل معقول. وبقى تيمشي مع الوالد للجامع. من تيمشي الوالد للجامع، لما يتدوز له عجالة في هذه الهضرة هذه، انا تنحبسها مرة مره. كما قلت لها على اللغه، قلت لها: باك من كان تيمشي معاه للجامع، تمشي مع الظهر، تمشي معاه في العصر، تمشيو في المغرب، ياك؟ في العشاء؟ قالت لي: ايه. اذا جلس عندكم، اي زعما بقى معنا في الدار، كاين الوالد، كاين خوتي، كاين كل شيء. بقى تيجي، من بعد ولا تيجلس معنا، تيبات معنا مثلا 3 ايام، 4 ايام، ولكن مع الوالد، مع خوتي، مع داك الشيء. اما داك الشيء اللي قالت لي السي خراز لي هذا، انا كنت تنتزوجوا نديروا كاغيطنا مزيان. هذا الراجل، قالت لي، طلبوا لنا بواحد الوثائق عند العدول، خصو يوجدهم، ودوك الوثائق عنده في الواتساب، عنده وثائق في الواتساب، عنده شهادة ديال كذا وشهادة ديال الاخ زياد، شهادة ديال la carte ديالو كذا، ديهم في الواتساب. وقالوا لي: لا، ما خصكش تجيب لنا الواتساب، خصك تجيب هادو d'original. وقال لي: ودي انا عندي واحد الشغلات في الدار البيضاء تنخدم، هو ديال داكشي ديال المصانع وداكشي ديال المعامل. وقال لي: حتى نمشي لتركيا وغنجيب هاد الاوراق. وبقى معنا شي شهر و20 يوم حنا معانا، تيمشي لكازا وتيجي عندنا عاوتاني، يغبر عاوتاني 3 ايام، 4 ايام، ويجي عندنا يبات ديك الليلة ولا هذا ولا هذا. قلت لك بحال لو دابا وليتي مزوجه به، مع خصكم غير التنفيذ. قالت لي: لا، في دارنا كاين الاحترام، تيجلس مع با، لا تيتعشى يتعشى مع با، راه كلشي مع با، كذا كذا. با تيهضر معاه، تيمشي مع الجامع، تيصليو في الجامع كما تتقول هي، شاده بديك المسلم والجامع والحج وداك الشيء، فرحانة بداك الشيء. ولكن انا ما بغيتش نزيد نحفر مزيان ونقول لها: وكازا كيفاش تعرفتي معاه في الدار البيضاء؟ كنتي عند اختك؟ تعرفتي معاه في دار اختك؟ كيفاش تعرفتي في الدار البيضاء انت وياه؟ فين تعرفتوا؟ هنا فين كان القضيه، فين كنتو تمشيو، فين كنتو تجلسوا؟ كيما ينعس معاك في داركم هنا في هذه المدينه، واش كنت تنعس معاك في كازا عند اختك ولا فين تنعسوا؟ هذا ماشي مشكل، ياك اسيدي؟ نكملوا على الهضره. قالت لي هاد الايام هو قال لي راه غنسافر لتركيا. مشى، دازت واحد 3 ايام، جات واحد السيدة في واحد الطوموبيل هي وجوج عيالات، جاو directement عندنا للدار، دقوا، خرجت لهم امي، سولوا عليا، انا خرجت عندهم، قلت لهم شنو كاين؟ قالت لي، وراتني التصويره، قالت لي هادشي واش تعرفيه؟ شفتو، عرفت تصويرتو. قلت لهم هاد السيد تنعرفو وراه خطبني من دارنا. قالت لها تصنتي، اللي خطبك من داركم هذا راه راجلي وراه عندي معاه ولد وها هو الكاغيط. نقول لك انت هنا عرفنا كيفاش جا عندك وكيفاش هذا وتتعيطي ليه بالتليفون وكذا وكذا وكذا. هاد السيدة تتقول مراتو في كازا وعنده معاها ولد، وعرفت، يمكن شافوا ليه التليفون ديالو ولا ما عرفت كيفاش داروا، الله اعلم، ولا تبعوه ولا ما عرفت. قالت لها تيجي عندكم وتجلس عندكم وكذا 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 وكذا. وقالت لها انا مكوكتي بنت، ما تدخليش وما تدخليش عندكم للدار وما ديريش ما كذا ما كذا. دابا بغينا فينا هو، انت غتجبدي لنا فينا هو. قالت لهم انا ما عنديش. وقالت لكم شوهونا قدام الباب، جاو شي جيران تيفرقوا تا هما وما تيغوتوا، تتسرقوا الرجال لعيالاتهم وتديروا وتتفعلوا وتتركوا. ومشاو فحال. قالت لهم حنا غنرجعوا عندك، والله ترجعوا عندك الا ما جاش للدار، نقول هنا غنعسوا عليك هنا. قالت لهم مشاو. قالت لي دوزو شي 3 ايام هما رجعوا. قالت لها الراجل فينا هو؟ الا ميت راه عندكم، ولا حي راه عندكم، الراجل عندكم في الدار. يا قلتي انت مزوجه به وكذا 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 وكذا، انا مزوجه به وانت خاطبك، الا خاطبك انا عندي معاه ولد، سي تعيش معاكم هنايا. الاخر ما بقاش بان. تتقول هما بالغوات والصداع وكذا وكذا والتدخل ديال الجيران، عاود مشاو في حالهم تيقلبوا عليه. السيدة قالت لي دابا بغيت غيبقاو يهجموا عليا السي خراز، بغيت زعما بغيت غير نستشر معاك واش نمشي عند البوليس. قلت لها غتمشي عند البوليس حقك، غتمشي عند وكيل الملك حقك. اش غتقولي لوكيل الملك؟ اش غتقولي ليه؟ غتقولي الهضرة اللي قلتي انا تعرفت مع واحد خينا تركي في الدار البيضاء، وذاك التركي تعرفت انا وياه وربطنا علاقة وجبتو لدارنا، والزعيم ديال باك تعرف عليه ودخلو، قال لي مرحبا بك سيدي، ودخلو وبقى تينعس عندكم وتياكل عندكم وتمشي مع باك الجامع ويجي من الجامع ويمشي مع باك الجامع ويجي الجامع. اذا باك ما كانش يبحث معاه، ما قالش يا ودي الا بغيتي البنت سير تيكون القوانين كامله، ما قالش لي انا ما تباتش عندي للدار، ما تدخلش عندي تتكون القوانين كامله. ها انت كيما تقولي تخرجي معاه، تتقداو وتديروا وتتفعلوا. اذا انت اش كنتي تقولي للجيران؟ واش صاحبي ولا خطيبي ولا خليلي؟ كنت تقول لهم راجلي، كنت تقول للجيران راجلي، والبوليس تقول لهم راجلي، وتقول عندي علاقة به وخطبني. كيفاش خطبك؟ كيفاش خطبك؟ عندك دابا عندك العنوان ديالو ولا كارت ديالو، passeport ديالو، داكشي عندك؟ يقول لك عطيني العنوان ديال الهوية ديالو. لا لا، عنده هو، عندك انت؟ يلا كون صبحكم مقتولين، قتل فيكم شي واحد، عندك شي هوية ديالو؟ صورتي شي passeport؟ صورتي شي اوراق؟ درتي شي حاجة علمتي به بانه واحد تركيا تيجي عندكم للدار غيخطبك وانه تعيش معكم في الدار؟ واش درتي؟ جالس معكم شهر و20 يوم، داخل خارج، انا غادي لكازا نعمل كذا كذا. ها النتيجه، ها مرتو تبعاتو، ها هو وصل عليك. اش غتقولي للبوليس؟ وهذيك امراة كان عنده مع الكاغيط، وانت فساد. اش كان غيقول باك للبوليس؟ اش غيقول لهم؟ واخطبني وبقى تيجي عندي، قلنا ليه ودي حنا راه بغينا المعقول، وتمشي معايا للجامع وتنصليو في الجامع، وراه فايت حاج وتيدير هادشي هذا. وصلتوا لهذا الشيء كامل. اين معمل عنده في الدار البيضاء؟ الخدمة ديالو في الدار البيضاء تعرفيها؟ لا، هو قال لك تما في شي شركة مع شي شركه. مشيتي لديك الشركة سولتي عليهم؟ مشى باك لديك الشركه؟ مشى باك شي نهار قال لي والله نمشيو انت ونقول لك اودي في الدار البيضاء انت فين ساكن، ونشوفوا الشركة ونشوفوا هذا. خدا الوثائق ديالو باك، مشى سول عليه، حتى حاجة والو. هذا هو المشكل اللي عندنا حنا دابا في بعض العائلات. الا جا شي واحد فيه شي شوية الفلوس ولا براني ولا كذا، تستقبلوه وكذا ودخلوه. ولا جا شي واحد مسكين تيضرب غير خدام دراعو، هذا مسكين تيضرب غير تماره وداك الشيء، يقول له سير جيب والديك، وخصنا تجيب والديك وتجيب عائلتك وعافاك، حنا ما عطوش بنتنا من ولا. ولما شي واحد تيجي عنده طوموبيل مزيانه وتبع البنت وبغاها وطلوا شافوا طوموبيلته مزيانه وجات كسوا عليهم بكرافات وكذا، تيقبلوه، مرحبا بك وليدي، هذه كي داركم، هذه راها مرتك، حنا عاطينها لك، غير ان شاء الله لا ساليتي جيب والديك. وراه عمرو ما يجيب والديه. ها هو هذاك ساق الخبر علق، هي يعلم الله فين واصله معاه، ربما حامله معاه كاع. انا بغيت نسول هذا السؤال ولا شنو وقع بيناتهم، وهي بنت كانت بكر بكر، حاسبين هضرهم بكر. يلا مشات عند اختها لكازا، شوف فين دبرات وكيفاش دبرت عليه. كنقول لك واحد القضيه، انا باش نقول لك انا الناس غنصحك، يمكن تقول لدوك الناس انا كذب عليا ونصب عليا وكذا وهذا نصب عليا وراه هرب صافي، او لا بقى يهجموا عليك، تقول للبوليس ايه داك السيد نصب عليا والسيد تيهجموا عليا، هاد الناس تيهجموا عليا. خذ رقم الطوموبيل فاش تيجي، الطوموبيل الرقم ديالها غادي يجيبوا من البوليس ديك الرقم، وغادي يقول لهم اماكم مع هاد السيده، تقول السيده راه راجلي تيعيش مع هادي، تقول لهم انت لا نصب عليا سيدي انا ما عرفتش وراه هرب. غادي يرسلك واخا غتحشمي شويه قدام بوليس، غيحشموك شويه وغيجبدوا لك ودنيك ويجبدوا لك باك ودنيه، داك اللي تيديه قال لي يلا نصليو العصر نصليو كذا كذا، حتى هو غيغسلوا ليه شويه، يغسلوا ليه ودنيه. هضرت في هذا الموضوع لان كاين بعض البنات دابا هنا عندنا شي بنات شي وحدين تقريبا واحد 3% الحمد لله ماشي بزاف، ما تيهمهمش اجنبي تزوجوا به والسلام عليكم، اجنبي تزوجوا به، ما عرفوا واش جاي يدير عصابه هنا، واش مجرم مبحوث عليه، واش كيفاش هذا جاي مثلا افريقيا من الادغال ديال افريقيا، ما عرفت واش تدوتو اللي قالها لها واش من الموزمبيق هو قال لها الطوغو، واش هو من الطوغو قال لها السودان، واش من السودان واش السينيغال، ما عرفاش، ما عارفين حتى شي حاجه. هذا تركي واش هو تركي بصح ولا من جورجيا ولا من شي قنت من تما، ما عرف شنو نيتو في هاد البلاد، ما تعرفوا شنو غايتهم من هاد البلاد. ها تيتساطحوا مع بوف ديما ناوي نخرجوا برا. لا اله الا الله. الحلقه ديالنا اليوم جاتنا واحد الخبر ديال واحد الشكايه ديال واحد السيد، اخبار جاتنا يا ربي من قاعه المواصلات، اتصلوا بنا قال لنا انتقلوا، كنا خدامين قلنا انتقلوا للمستشفى، المستحيل المستعجلات ديال المستشفى. مشينا حتى الليل، نقول شي 10 د الليل وصلنا تما المستشفى. تعرف في الليل كاين شويه الناس هكا. سولنا واحد الطبيب قلنا السلام عليكم السلام، قلنا déjà شي معلومات، عيطتو البوليس؟ قال لك عيطنا، جا شي واحد مضروب. قال لك واحد السيد مضروب واحد الموس، ضربو في كرشو، مضروب في كتافو، مضروب بزاف، مضروب تحت هنا بزاف. بغينا نشوفوه، قال لك لا ودي دخلناه عند bloc opératoire، قاعة العمليات. ندخلوا قاعة العمليات اذا في خطر، قال في خطر، عيطنا ال chirurgien الجراح وراه جا وراه داخلين مع جوج اطباء الداخل. ها الله يحفظ لا مات، oui ماشي السميه ديالو شي حاجه ما عندناش. l'ambulance اللي جابتو ها هو l'ambulance، السلام عليكم السلام. قال لك الدراري علمونا، ومشينا لواحد البلاصه لقينا هذا السيد طيح، جمعوا عليه الناس وهزيناه وجبناه، ولكن ما تيهضرش السيد، تيغوت، ما تيتنفسش مزيان، التنفس ما عندوش. ما ولعتونا فين هزيتوه الله يرحم والديكم؟ قال لك اوديها فين هزيناه فين هزيناه، سبقونا هما التدخل. جينا خرجنا من السبيطار، خلينا السيد تما في الجراحه، ما معاه حتى شي واحد من عائلته. جينا للبلاصه فين تضرب، الزنقه خاويه، واحد الساحه تما حدا واحد الجرده كانت الطريق دايزه. بقينا تنسولو تما، من هنا لقينا شي دار قرب تما، شي ديور قراب، سمينا مالين الدار شي اخبار، ايه واحد السيد طالع واحد المعلومات، قال ايه يا خويا كانت واحد الطوموبيل هنا، واحد الطوموبيل fourgonnette كبيره بيضاء، وكان واحد جوج تيتناقشوا تيتغاوتوا، يمكن سكرانين، كانوا تيتغاوتوا. تيقول لك السيد انا خرج قدام بابي تنشوف فيهم راهم تيتغاوتوا بجوج هابطين من الطوموبيل، تا شفتهم بداو تيدابزوا، انا ما خديتش نفرقهم، دقيت على واحد الجار عندي هنايا، قلت له اجي اجي، واحد بغيت يتقاتلوا، خرج عندي قال لي فينا ما، قال لي نمشيو عندهم ولاو ضاربيننا ولا يديروا شي مصيبه. داك شويه شويه تنسمع واحد غوت وطاح، والاخر ركب في الطوموبيل وزاد، وهذيك بقى طيح. من جينا لقينا السيد عامر بالدمايات وشاد في كرشو، شاد في كرشو، ولكن لاحظنا بان الدم تيهبط ليه من كرشو، وداك الشيء صفر تيخرج من كرشو، داك الشيء خطير. عيطنا للبوليس وعلمناهم، قلنا لهم السيد راه تيموت، اش كاين اش كاين، ورجعت l'ambulance داتو. جينا ديك البلاصه عندنا غير الضوء، تنضوي ما كانش الضوء بزاف، تنضوي تما كاين شي اثار ديال الضرب والجرح، ما كاينش شي مسمار mais تما كاين شي اثار ديال الدم فوق واحد التروطوار. هذا كان قال لك نضربوه، بقى بغى يتمشى وعاود طاح. شكون هذا؟ الطوموبيل خديتو الرقم ديالها؟ لا ما خديناش. fourgonnette كي ديالها بيضاء، fourgonnette مسدوده، بحال 207. لا قال لك فورد. قال لك السيد تعرف شوية في الطوموبيل، قال لك اودي نوع فورد ماشي 207 تكون عاليه. وفين مشى الاخر اللي ضربو؟ قال لك تحرك من هنايا. درنا تما تنشوف ولا كاين شي فورد بيضاء، دور من هنا تنشوف شي وحده تنوقفوا مولاها، هذا مع الناس، هذا مع كذا، ما لقيناها شيء. خبرنا النيابة العامة بداك الشيء ورجعنا للمستشفى. قال لنا السيد وكيل الملك: رجعوا تما، خذوا شي معلومات منه قبل ما يموت لكم ولا شي حاجه. رجعنا، من رجعنا قال لك اودي حنا تنوجدوا ليه باش غيمشي للسويسي، تيديروا ليه داك السيروم وداك الشيء والاكسجين وداك الشيء وهذا. عاود علمنا وكيل الملك، قلنا له اودي راه غيمشي للسويسي. قال لك سيروا معاه، سيروا معاه، غادي خدمتنا، خصنا نمشيو معاه. شدينا طوموبيلتنا، قادين راسنا، تبعناهم l'ambulance حتى للسويسي. السويسي غير دخلوه، شافوا الحالة ديالو، دخلوه تا هما، قال لك دخلوه شي bloc تما، دخلوه. حنا بقينا برا تنقولوا لذاك الطبيب: اودي شوف راه خطفتي سميتو هذا وهذا. قال لك اودي حالته السيد راه شبه مغمى عليه، راه جابوه، شتي كي جابوه من عندكم، راه جابوه بالاكسجين وبهذا وهذا. جلسنا تما في السويسي تنتظروا يا ربي شي واحد من عائلتهم. تنعيطوا الاخوان عندنا، قلنا واش جا شي واحد من دارهم تما؟ لا، ما بانش. عيط اخويا السبيطار، جا شي واحد من عائلته يجي عندنا الله يرحم والديك، كذا كذا. ما بانش، ما جا حتى حد. بقينا جالسين تما، بقينا حتى شي 4 الصباح. و تعرفوا داك السويسي ديال المستعجلات ديال السويسي، وهذا جارين مضروب، هذا كذا، هذا بحال سبحان الله العظيم. مستعجلات ديال السويسي الا مشيتوا لهم تشوفوهم، الله يحسن عوان الناس اللي خدامين، تقول المدينة تتبان لك هانيه ما فيها والو، وبحال كانت حرب اهليه. كل ما جي واحد ضربوا موتور، الاخر ضربوا حط عليه كذا، اقص العافيه، جيت ندور البوطه، كل واحد باش واكلها. وحنا تنتفرجوا تما لابسين ال civil، ما عرفنا حد. مشينا ذاك الطبيب خرجوه واحد الوقت، خرجوه من بلج كله، خرج له دار واحد القرعة هكا وكذا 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 وكذا. خرجوه، صورناه في ديك الحالة اللي هو فيها، على الاقل خلينا وجهه مزيان وداك الشيء. باتصال مع قاعة المواصلات ديال الرباط، صيفطونا واحد جوج البوليس اللي هما غادي يبقى السيد تحت الحراسه، مقابلينه دنيا والزمان، داك اللي ضربو يجي يكمل عليه ولا شي حاجه. هبطنا حنا للمدينه، درنا التقرير ديال وكيل الملك، بقينا تما جالسين. وصلت شي 5 الصباح، قال لنا الرئيس، قال لنا: شتي اش غديروا؟ سيروا نعسوا شويه، مع بقات 10:30 ولا 11 طلعوا للسويسي. داكشي اللي كان، اتفقنا، مشينا نعسنا، بقات شي 11:30 ولا 12 رجعنا عاوتاني للسويسي. رجعنا للسويسي تلقاو واحد البنت ومرا وراجل تيقولوا هذا ولدنا. المرأة تقول: هذا سيدي راه ولدي، هذا راه ولدي. والاب تيقول هذا راه ولدي، وشكون اللي ضربو؟ شكون اللي ضربو؟ تنقول لهم شنو سميتو؟ خدينا الهوية ديال الولد كامله، السميه، الكنيه، فوق الزاد، كذا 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 كذا. شكون اللي علمكم؟ راه علمتنا واحد السيدة بالتليفون. اش قالت لكم؟ قالت لنا راه ولدكم راه ضربوه شي واحد موس، وراه داو للسبيطار، وراه داو عاوتاني السويسي، سيروا شوفوا ولدكم. وشكون هذا اللي ما قالت لكم شكون اللي ضربوه؟ وسيدي قالت لينا، قالت لك سيدي واحد عنده طوموبيل كبيره، حنا راه تنعرفوا هذاك راه خوه سيدي، هذاك راه خوه، راه خوه. قال لك سيدي راه عرفهم واحد السيد كان شافهم تيتزايدوا هو وياه، ودا خوه كان سكران وكذا. اذا خوه اللي ضربو، خوه اللي ضربو، خوه اللي عنده fourgonnette كبيرة بيضاء، هي خوه سيدي. الراجل اش تيقول لنا؟ الراجل، هذه الام، الراجل اش تيقول؟ صاحبو، صاحبو ماشي خوه. تتقول لي خوه، صافي خوه، مالو ماشي خوه؟ عاد تقول لي انت خوه. الراجل الاب تيقول صاحبو، صاحبو بواحد الطريقه، والام تقول خوه، تيقول هي خوه، غازيدي خوه. قلنا لهم غتمشيو معنا دابا، السيد هو ناعس هنايا، غتمشيو معنا ال commissariat ديال الرباط باش ما نعطيكم شي. تما غديروا واحد المحضر. المحضر تنصنتوا الام اللي تتقول خوه، تتقول في المحضر ديالها: هذا ولدي، هذا ولدي، انا مرضعاه. واش ولدك ولا مرضعاه؟ انا مرضعاه. تتقول سيدي انا كنت ساكنة في واحد الحي، وكانت واحد الجاره حدايا صاحبتي، ولما ولدت هاد الوليد. لا، لما جاب الله هذا الوليد، لما جاب الله هذا الوليد، حنا ديك جاب الله في الاخر عاد عرفنا علاش قال جاب الله، ما قالتش ولد، جاب الله هذا الوليد. هذيك المراة رضعته لي جارتي، وانا رضعت لها ولدها، حتى هي كان عندها وليد ديك الساعة تزاد بحالك بحالها، رضعت لها ولدها، وبقيت كل نهار ترضعوا والاخر تترضعوا، نكون تنشقى تنعيط عليها ترضعوا، تكون تتشقى تعيط عليها ترضعوا. ايوا سيدي حسب خوه، حسب خوه. وتتقول حنا تحولنا من تما، مشينا عند العنوان ديالنا تنبين لكم هنا في واحد la zone villa، تتقول تحولنا لواحد الفيلا. راجلي هذا بيع شراي، تيشري ال gros ديال التوب، تيشري الحوايج وداك الشيء من الدار البيضاء وتيجيبهم. وتتقول في واحد الموتة ديال واحد السيدة تلاقينا انا وديك المراة، وكان معايا ولدي هذا اللي تضرب، والاخرى كان معاها ولدها، وتلاقينا وتعانقنا وتباوسنا وبكينا وجلسنا، وقلت لولدي: يا وليدي، هاد المراة راه امك، راه مرضعك، ماشي غترضيعها وحده، راه اكثر من 20 مراة تترضعك. وقالت لذاك الولد الاخر: هذا راه خوك، راه حنا مرا ولدي، راه كذا كذا كذا. وتتقول تما بداك اللقاء هذاك بقى تعرف هذاك، وعطاو التليفونات بعضياتهم، وبقات الامور هكاك. وحنا سيدي اش وقع بيناتهم؟ تيجيو بجوج ياكلوا عندنا، بعض المرات يبات عندنا، بعض المرات يبات عنده، بعض المرات كذا، بعض المرات هذه، بعض المرات. اي هذوك الاولاد واخا غير بالرضاعه ولاو تعتبروا مع عائلتهم خوت، تيقول لهم خويا، هذا تيقول خويا وهذا تيقول خويا. وحتى وقع لهم هذا الشيء سيدي اللي وقع ما عرفناش حنا، جاتنا الخبار، جاتهم الخبار بانه هذاك ضربوا. كيفاش وصلوا الخبار الله اعلم. ذاك الوقت ما عرفتش. الاخر قال: bon، فين ولدكم؟ الاب تيقول: انا راه جا ولدي ذاك الوقت فاش وقع لي صداع مع هذا، جا ودخل لبيتو وعمر باليزه ديالو بالحوايج وداك الشيء، وقال لي: با، انا دابس مع هذاك ولا ضربته. قال له: اش قلتي؟ قال لي: لا، غا ضربته، بغيت كرفص عليه وضربته. قال لي: الدري ولدي ذاك الراجل معقول، قال لك: وانا ولدي جا سكران، ما مولفش تنشوفو سكران، وجا شارب اسيدي، ما نقولش لكم، هز باليزتو وزاد، فين مشى الله اعلم. اذا الدري خرج من الدار، ما بقاش في الدار وزاد في حالته. صنتنا لهم ومشاو في حالتهم، وحنا رجعنا، رجعوا تما للسبيطار، حنا رجعنا. قال لك الدري ما يفيقش، ما تهضروا معاه حتى شي وقت تيفيق وكذا وكذا. دوك الناس درنا معاهم باش نتلاقاو معاهم، رجعوا للمدينة فين ساكنين، نتلاقاو معاهم في 4 العشية ولا 5 العشيه. فعلا داكشي اللي كان، ومشينا غرضنا باش نلقاو الجنويه باش ضربوا، واش عندكم الموس؟ ما الموس هذا كذا. قال لنا باه: لا سيدي، انا ولدي تهز مع جنويه، ماشي، لا، انا ولدي تيجي فلوس وتهز مع الفلوس، تهز مع الفلوس، وانا براسي فاش كانت عندي الصحة تنخدم تنهز معايا جنويه حدايا، تبعوني الشفاره ولا يشوفوا هادي ولا هادي، وتا هو تيحطها حداه. تنمشيو نخرجوا من المدينه، نمشيو للمدن الصغار، نمشيو للسواق، تنخاف اسيدي، حتى هو تيخاف، هزا معاه. الا كان ديك الجمعة هو ضربوا بها ولدي ضرب بها هذاك، راه ما عنديش في الدار. قلبوا، قلبنا ليه بيتو، داك الشيء ما عندوش. مشينا في حالنا، مشينا في حالنا، تنتسناو داك الدري يفيق. النهار الاول، الثاني، النهار الثالث يجي داك الراجل عندنا، قال لك: اودي ولدي راه ديتو ال clinique، ما بقاش ناعس تما، ديتو ال clinique. الاخر ما عندنا ما ندير، درنا عليه مذكره بحث بانه recherché، لان عرفناه هز باليزتو الطوموبيل وغبر، وقال با راه ضربت فلان. هذاك الولد مشى لل clinique، مشينا تبعناه لل clinique، لقينا الحالة لا باس. قلنا الطبيب: كنا نهضروا معاه؟ قالنا: هضروا معاه، قولوا لي اللي بغيتو، هضروا معاه. جلسنا هدأناه وداك الشيء، قلنا له: ودي راك عارف ضربك بالموس وكذا وكذا وهذا. شفنا بان الدري مضروب، ان الدري فاتحين واحد فتحه خد هكا، ان قلنا نشوفوا فاتحين وفاتحين له هكا، ويدو دايرها ليه هكا مغطيه وهذا، وعنده واحد الضربة هنا في فخذو كبيرة مخيطه تقريبا شي 11 غرزه. الدري واكلها مزيان، ولكن الضربة الكبيرة هو هذاك مضروب هنايا، لانه كيما تيقول الطبيب، قال لك هذيك واحد الضربة فيها profondeur، فيها الغرق، ضرب في الغرق وهز، اذا قاس المعدة وجرحها واحد الجرح كبير. كان هذا السيد راه كان على ابواب الموت، كون خلاوه تما عندكم les urgences كون مات. ما عندهمش المعدات باش هذه العملية هذه طلبت منا تقريبا، قال لك 3 السوايع حنا واحلين معاه، والان خصو يبقى تحت المراقبة هنا في هذا. يا ربي، تيقول بانه في السويسي بقاو مع 3 السوايع، وتيقول جابوا لنا حنا هنا وراه مراقبة خطيره، مراقبين واحد المراقبة كبيره، لان باه عرف من هزو من هنا جابوا لنا. قال لي الطبيب: لا تعرف شي clinique مزيان. خذ ال dossier، خذ الدري، انت لاباس عليك، ديه، لان خصو مراقب عن كتب، عن كتب. قال لك حنا مع عند الله. قال لي الدم ودسق لي كذا وكذا، واحد tuyau في نيفو، والدري واكله. هضرنا مع الدري، سولناه، قلنا لها ودي كيفاش وقع لك معاه؟ بدانا بالقصة اللي عاودتينا مو. قال لك انا ما كنتش نعرفه، ولكن واحد السيد مات من العائلة ومشينا نعزيو انا وامي، وامو ما تلاقات. قالت تيقول امي انا من تلاقات موت هذاك تعانقوا، بقاو تيبكيو بزاف، بقاو تيبكيو تيبكيو، تيبوسوا بعضياتهم تيبكيو. ومن الاخر من هدنوا وجلسوا، قالت لي امي: يا وليدي، هاد المراة راه امك، هذه راه امك، راها مرضعاك ومرضعك، ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثه، شحال من مرة مرضعك. قالت لي شي 20 مرة ولا اكثر مرضعك، وانا راه مرضع هذا، هذا راه خوك وليدي، انتم راه خوت، هذا راه خوك. وتما قالك تعرفت مع داك السيد، تعرفت معاه وبدلنا التليفون بعضياتنا وكانت نتلاقاو. هاد الدري اللي مضروب تيقرا في الجامعه، عنده الماستر وتيقري دوك المدارس الخصوصيه، تيمشي يدير سويعات هنا وهنا. الدري الاخر عنده طوموبيل كبيره، تيجيب ال gros الحوايج بالجمله، تقاشر، sous-vêtements، داكشي تيجي من الدار البيضاء، تيجيب بزاف. عندهم واحد l'hangar كبير داير فيه داكشي هذا وتيبيع، لان باه ما بقاش تيقد هو هذا، بقى جالس غير داك l'hangar فين داك المكازا جالس فيها، والدري هو اللي تيفرق وكذا وكذا. ولا العلاقة بيناتهم مزيانه، حتى واحد فيهم ما تيشرب الا داك الدري اللي تيسوق، الدري الجاني كما غنقولوا، هذاك تيكمي. ولا العلاقة بيناتهم بقات العام الاول، العام الثاني، دازت عامين، عامين، داك الدري خطب. تيقول هو، تيقول هذاك خطب واحد من عائله، وقال لي يلا ما اتفقتيش معايا تزوج بها ترك خويا، لا بغيتي نتزوج بها ما نتزوجش بها. تيقول شفتها وشفت عائلتها وشفت بنت تبتها موظفه، تيتزوج بها. وقفنا في الخطوبه، وقفنا في كل شيء، ومرة ما تمشي عندهم نهار الجمعة انا وياه تناكلوا عندهم، لان خدامين تنوجدوا العرس ديالو. تيقول واحد المرة لقيته مع واحد خيتي بوجهها ما تتسواش، لقيته معاه هو وياها مركبة في الطوموبيل، وتصالح معايا وسلم عليا وركبت معاهم، مشينا لواحد القهوة وتيهضر معاه واحد الهضرة بحال تعرفها شحال. وانا من سالا قلت له: يا ودي تفارق معاك. قلت لي: فين تعرف هذه؟ قال لي: هذه بنت حومتنا القديمة فاش كنا ساكنين اللي حداكم. قال لي: خويا راه معروفة خيتي هذه، راه خطر عليك وانت خطبتي وداك الشيء. قال لي تنتفلى بها وصافي. ويلي يا صاحبي، السيدة شاده الكارو في فمها الروينه وشو حتى كيديرها وانت مخطوب، بعدنا من هذا الصداع هذا. قال لي صافي غنتلاها بها. قال لك دوزي في الهضره، داز الهضرة مع الماء كما تيقولوا، شرب بها الماء. تيقول واحد المرة جا عنده وهو في ريحه الشراب، قال لي: واش وليتي تشرب ولا؟ قال لي: غاشي بيرات. ويلي يا صاحبي، قال لي هذا تيخاصم عليه، تيخاصم عليك بحال خوه، تيخاصم عليه ان هاد الدري كما تيقولوا دخل سوق راسو، مربي ومدا في قريته، وشاف الاخر حتى انحرف، انحرف واحد الوقت. كيفاش تنحرف؟ كان في الكارو حتى ولا تيشرب. تيقول يا صاحبي اش درتي، اش كذا كذا. ولات بعض المرات الام ديال ذاك الدري تتعيط عليه، تتقول لي: الو، واش ما جاش عندك البارح؟ واش بات معاك البارح؟ وتيقول له: ايه بات معايا. ولا تيبات عندي خيتي، ولا تيمشي عنده تيقول ليه: فين بتي البارح؟ امك تتقلب وتقول لي راه مع هذيك خيتي. واش داك تبات معاها صاحبي؟ فين بتي معاها؟ في دارهم. واش داك تبات معاها في دارهم؟ تيخاصم عليه. ولا مشى هو وياه شي مرة وصلنا الى علمه بان هذاك صاحبه هو مع ديك خيتي، وهذيك خيتي تنسمي انا خيتي، غير دوك المعوجات تنسميهم خيتي، ماشي نقول ديك السيدة ديك خيتي، بانه في واحد الحالة هو وياه في واحد البار ومشى وصل عليه ولقاهم تيشربوا هو وياها، وهي تشرب، دار فيه، دار فيه ودار فيها. قال لي: بعدي من السيد، السيد راه خاطب، راه خويا هذا، راه خويا هذا، بعدي منه. عطية شبرتي صار مصداع في البار. قال لي: نوض يلاه، نوض يلاه. الاخر تيقول لي: لا خليني، ما خليني. هو يداز بعد ديك خيتي وبغى يدخل فيها، ودخلوا لكم مالين البار وقال له: خرجي علينا، ما خرجي علينا. وجروه، قال لهم: خويا سيدي، انت اللي وليتي تشربيه وكذا كذا. وداه داه، ولكن الاخر خرج سكران. الاخر هزو بزز، ركبو في الطوموبيل، ركبو. تيقول انا غادي به هو سكران باش ندير دانا، ولا تيشد ديال ال volant وتيدرس معايا وداك الشيء هذا. هبط، قلت لي: ما بغيت ترجع عندها، الطوموبيل ما غديهاش. قال لي: هبط وحليت الباب وهبطتو. لما هبطتو ما شفتش انا الجنوه في يدو. قال لي: طلق مني، بعد مني، السوار الطوموبيل. هو يضربني، ضربني انا ما ضربنيش، الموس في يدو، بغيت ناخذ ديال الموس. بدينا في العراك انا وياه، ضربني الكرشي، ضربني هنا، ضربني هنا. انا بقيت تنجري هربان منه، طحت. تيبان لي الطوموبيل مشى، زاد فيه. واش رجع عند الله اعلم، ما رجعت عند الله اعلم، ما عرفت فين مشى. انا ضربني هاد الضربات. ورغم كان تيشكينا تيقول لنا واش غدير معاه دابا؟ انت كنقتلني، اش غدير معاه؟ ما عندك ما دير معاه دابا. واش تابعوا انا قدام المحكمه؟ اخويا محسوب هذاك، بغيت ليه الخير، بغيت ليه كذا كذا، ولكن ذاك الضرب ماشي ديال الله يسامح، واخا يكون خوك، هذاك الضرب ديال محاولة قتل. هذا ما كانش تيسكر ولا تيسكر. واش هذا زاد فيه في الشراب ديك الليلة ديك خينا؟ وانا تنقول الواحد يرد بالو، الواحد اللي عمره ما سكر وما تعرفش يشرب يعرف كيفاش يتعامل مع السكيري. السكيري ما تعرف يتعامل معاه غير البوليسي، ان ديما تيشوف السكيريه ولا الجدرمي او المخزن او تيعرف واحد خينا اللي عارف شنو هو الشراب، باش تعرف الحدود ديال داك السكيري شي قد يدير من خلال الشراب اللي هو سكران، واش زايد فيه، واش واعي تيفهم اش تيقول، واش يقد يدير شي مصيبه. واحد ما تعرفش، الاخر مسكين ما تعرفش بان هذاك الحالة اللي فيه، الحالة هيجان ديال السكر اللي فيه، يمكن عطاتو شي قرقوبينه، ما عرفت، جبد موس بقى تيخرج في خو، ما عرفش دار. بحال ما المخدرات اللي تاكلوا القرقوبي دابا تاكلوا الكينه، راه تعرفون غادي يوكل الكينه، تيشوف تقول لك عندك عينيه كيدير، فمو شاحف، شوف فمو كيدير، عندك يدير شي مصيبه. اما العاديين الناس المساكن العاديين ما تعرفوش الحالة ديال هذاك، تقول لهم مقرقب، ولكن ما تعرفش انه قادرون على باش يدير شي مصيبه. واحد المرة عيطت لي واحد المرة على ولدها، قالت لي اجي، عيط خوه، قال لي طلع طلع على الوالدة غيدابز مع خويا، الله يرحم باك. لقيته في ال troisième étage، ولدها مقرقب مقرقب، فمو عيني عمرين، تيقول موالي من ناعي وانا غنترمى. مو ما عرفاش شنو هو القرقوب، ما عرفاش، تقول لي لا الشيطان لا الشيطان، هبط لتحت، ما عرفاش. هو تيهددها بانه غادي يصوتي، تيهددها يقتلها، ما عرفاش. ولكن انا مشيت عرفتو، هبطتو بواحد الطريقه، هبطتو، هي ما حاساش بالخطر. واحد ما تعرفش الحالة ديال السكيري وتيتناقش معاه، حاله ديال ذاك المقرقب، وتيدخل معاه في هذا وما عرفش قد يدير، انه ماشي بعقلو ديك الساعة. الشيء اللي وقع هذا، ما مسكين ما تيشرب لا الشراب لا والو، الاخر كاوس كلان مع راسو، خرج من البار، جا ضربو البرد، صافي هو يشعل، ها ولا هز. يمكن هذيك الجريمة كان هزات على باه، حيت هو مبتدئ في الشراب اولا، كما تيقولوا، قال لك مبتدئ في الشراب مع ديك خيتي. السيد بقى في المستشفى واحد المده، الاخر بقى recherché. خرج داك السيد، درنا ليه محضر في المستشفى. اولا تيقول متابعه، تيقول متابعه، لان حنا ما قدرناش نديروا ليه. انا لا اصر على متابعته، لا خويا، حنا بالنسبة لنا متابعه. علاش؟ لان حالتك تقد تسبب لك في الموت، الله يرحم والديك، انت حالتك خطيره. تخرج اخو من هنا وسير اخويا من تكون المحامي ديالك يقول لي ما غنتابعوش، نخرجوا حنا واحد في سر كامل نقول لك انتم كاين في واحد الحالة اللي انتم غنتو كتبتوا ليه، انا ما تنتابعوش براس انت وياه. مشينا بحالنا، دخلنا recherché. واحد النهار تعيطونا الناس ديال الدار البيضاء، la PJ، اجي وسيدي، واحد السيد عنده حادثه سير ولقينا recherché من عندكم، الضرب وجع في السلاح الابيض. مشيت انا واحد جوج اخوان، مشينا للدار البيضاء، مشينا la PJ تما، تلقاو اش عنده خويا؟ قال لك دار واحد حادثه سير بجروح. سكران؟ لا لا، ما سكرانش، غير حادثه سير بجروح. مشينا نديرو constat، بوانتينا لقينا recherché عندكم. اش من الطوموبيل عنده؟ قال لك عنده واحد فورد بيضاء. هذا هو، تا هو فلان، تا هو اللي ضربتي الاخ ديالك، هذاك الاخ ديالك ضربتيه موس. علاش ضربتيه؟ السكر شافو. لا لا، السكر واش سكرتي معاه؟ لا. كيفاش وقع؟ انا كنت شارب الشاف، انا كنت شارب وما تفاهمش انا وياه، وانا هبطت الموس من الطوموبيل باش نخلعو، حتى باش تخلعو ضربه واحده، مشيت باش تخلعو شركتيه كامل. يلا خويا يلا، هزيناه جبناه للمدينه، دخلناه la PJ، تنبحثوا معاه من كي وقع. قال لك اسيدي هذاك راه نحاسبو خويا، انا تنقول الناس خويا، تنقول الناس خويا، وانا المهم تعرفت مع واحد السيدة من دربهم قديم وداك الشيء، وتعرفت معاه، هو ما تيحملهاش، ما تيحملهاش، قال لي بعد منها، ما بعد منها. ومن بعد ناض قال لها خصك تعرفي هذاك راه مربي عليا انايا. ومشى عند واحد صاحبتها حتى هي وقال لها راه مربي. هو كيوقع هذاك من داز مع هذيك البنت، تخاصم معاها في البار وجرى عليها. لا غدا صبحت عنده واحد صاحبتها، جات عنده صاحبتها، جات ماشي عند الجاني، عند صاحبنا من الطوموبيل، عند المضروب. جات عنده قالت لي اش بغيتي عند فلانه؟ وانت كنتي ولد دربنا وكذا وكذا. قال لها اش بغيت عندها؟ وهذاك راه خويا محسوب، راه خويا هذاك، راه خويا هذاك. وتبعد منه. وقالت لي حشومه عليك، هو تيطور معاها وكلا معاها طرف الخبز، تقصر هي وياه، حتى دخلتي بيناتهم وكذا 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 وكذا. قال لها ماشي شغل، مشات في حالها. هي من بغات تشكي على الاخر، قالت لي راه مربي، وحتى صاحبتي قال لها راه هذاك غير مربي، وندوزها لك في التليفون. تيقول ودوزتها لي في التليفون. قلت لها الو، قالت لي والله اخويا حتى قال لي مربي، راه مشيت عنده باش نتبرى منه على فلانه، وقال لي هذاك راه غير مربي، حشومه يعني ما خصوش يقول ديك الهضره. تيقول هذا الكلام قالوا وانا شديته في قلبي. وديك الليلة فاش عاوتاني تلاقيت انا وياها في البار، جا دخل علينا وهز لي صحة وركب لي في الطوموبيل صحة وغادي بيا، وانا نجبد ليه الموضوع. ليش تقول عباد الله انا مربي؟ باش عرفتيني انت انا مربي؟ شكون اللي قال لك انا مربي؟ قال لي انا ما قلتلكش انت مربي، انا ما عرفكش انت مربي كاع. شكون لك اخويا؟ تعرف انا امك وباك اللي هي امي من الرضاعه، واش نقول لك انا مربي؟ قال لي قلتيها وقلتيها لفلانه وقلتيها لفلانه، هضروا معايا بالتليفون وقالوا لي انت مربي. شو ما تقول انا مربي؟ قال انا نقول لك انا مربي. لا، وقع النقاش هنا. تيقول وقع النقاش هنا، تشادوا وياه، قال لي خرج من الطوموبيل، بغى يهبطني من طوموبيلتي وانا شاد فيها، هبط في يدي وياه. المهم هو صح مني. اذا هذا هو السبب المشكل، لانه هذاك خمم شويه، هذاك شكون اللي غيقول لي هذاك مربي؟ شكون اللي غيقولها ليه؟ امو ما عمرها قالت لي كما تيقولنا هذاك المضروب، قال لك انا عمر امي ما قالت لي بان هذيك السيدة راه مربيه ولد. لان لاحظنا حنا حتى في حاله مدنية خلال البحث، تبين من عندك الدري مسجل في حاله مدنيه، هذيك هي امو. ربما رباتو في واحد الوقت ما كانش بحال اليوم الدنيا مزيره، ودوزاتو في حاله مدنية وقيداتو ولدها، ولكن مو عمرها ما قالت لي هذيك المرة تلاقينا وهذاك اللي دابا ولا خوك ولا صاحبك ولا كذا راه مربي، عمرها ما قالتها ليه. وتيقول انا عمري ما سمعت هذه الهضرة هذه. هما اللي اخترعوا هذا الشيء هذا، وهذيك عمرها ما قالت لي، هذيك اللي دابس معاها عمرها ما قالت لي انت راك مربي. اذا هاد مربي هذه يمكن هذيك خيتي من خلال الهضرة والكلام وداك الشيء وهذا يمكن لقاتها الباب باش دوز ليه باش تعاديه معاه. قالت لي راه قال لي مربي، وصلت صاحبتها في التليفون تقول اه راه تيقول لك انت مربي، وراه شنو غيجري عليك الباك وهذا وما تحق في الورث وهذا، وعمرو راسو. تيقول هذا تيقول الناس انا مربي، هو تيطلق به، اذا هو ما طلق به حتى شي حاجه، ما طلقش به. والاخر كان سكران لما هزو من الطوموبيل خرجوا من البار غادي به، كان سكران. ما عرفتش كيما قالت لي واش المرة الاولى ولا الثانية فاش كانت معاه، والله ما عقلت المرة الاولى الثانية فاش خرجوا من البار هو سكران. ثانيا هذا السيد بدا تيسكر، والواحد من تيكون عاد بادي في الشراب، عاد بادي تيكون تيشرب بزاف واكثر من دوك السكيريه، تيكون غير تيسكف. اللي عاد بدا في الشراب، شحال من واحد تيبدا بالجهد، وكاين اللي تيسكر 60 عام ما وقع ليه والو، كاين اللي تيسكر غا شهرين حتى تلقى شي مصيبه، accident ولا شي حاجة ولا يطرح ولا يمشي للحبس، تيكون باقي ما عرفش كيفاش يتعايش مع ذاك الخمر. كما وقع لهذاك تيجي يمكن الحماق. ولكن هذيك لعبت الدور ديالها، بغات تغرقوا معاه. باش قالت لي بغات تغرقوا معاه بحاجة وحده، وبعدا راه تيقول لك انت راه مربي. هو قالها ليا وقال لها صاحبتي مشات تبرى منه، قال لها بعدو منك راه مربي، غدا يجري عليه باه وغدا وكذا. شوف هضره كي دايرة. الاخر خداها، الاخر كان سايق راسو مربي كما تيقول هو، ولكن هو ما باغي حتى شي واحد يسمع في هادشي. تيقول هاد الحقيقة قالتها لي امي بكري، ولكن انا ما بغيتش هادشي ندخلو لبالي، وما تعرف حتى شي واحد الحقيقة ديالي ان انا بقيت في حاله مدنيه. وعلاش هذيك خرجه؟ كيفاش هذيك خرجه؟ يلا كيفاش؟ بابا ربما هو اش قال؟ قال حيت كان ساكن في الحومه القديمه، يمكن مو قالتها ليه وكذا وكذا، هو قالها لهادو. ولكن هذوك بنات حومتك القديمة تما عارفين داك السر، عارفين انه ساكنين عليه، وجاب الوجبة باش يضربوك به، باش يعاديوك به. بغا يعادوك مع واحد تيتحسب خوك، عادوك به، دارك العداوه. انت كنت تجلس معاه وخاصك تقول له علاش قلتي لهذيك خياتنا انا يا مربي؟ علاش؟ كان يقول لك انا ما قلتش، وكان تبحث معاه وتلقاه ما قالش، ما يقول لك وانا ما هضرتش مع هذه، ما نقولش هذه الهضرة هذه. وهادشي راه جابوه من حومتكم، امي راه ما خبارهاش، امي عمرها ما عاودت ليا، حتى واحد ما عاود ليا. علاش؟ الاخر هازو سكران في الطوموبيل وبدا مزيان هذه القضيه، والاخر هاج، والاخر ما كاع ما حاس به، تضربوا ديك الضربه. تقدموا للمحكمه، تقدموا جوج بنات للمحكمه. قدمنا الحالة المدنية باش تاكد بان الحالة المدنية راه فيها الولد. تقدم الضحية حتى هو المحكمه، سمعنا بانه تنازل ليه، تشد 4 شهور في الحبس وتنازل ليه، الاخر عطاه التنازل. ما عرفناش اش داروا مع دوك البنات، ان قضية كثرت القضايا ما تنتبعوش القضايا ديما حتى نعرفوا شنو كان بالضبط. بالنسبة لذاك الولد، واحد المرة لقيتو في واحد الكروسه ديال مقعدين في واحد القهوه، عرفتو مده دازت عليه، عرفتو. قلت لاباس، قال لاباس السي خراز، لاباس بخير، كي كيف بقيتي شويه؟ قلت لي ما تنوضش، قال لي لا تنوض وما كدير الكروسه، ما تبقاش نتمشى بزاف، تنتمشى حاضر شويه. حيت قال لي عاودوا فتحوني، قال لي راه فتحوني عاوتاني ورا داك الشيء. قال لي ما تبقاش تتمشى بزاف، قال لي ما تنقدش تنسخف، قال لي ديما احسن ديما تكون غادي بعيد، بحال كون نجي للقهوة تنجي في كروسه. باقي تدير التعليم؟ قال لي باقي تمشي تنقري الدراري في المدارس وباقي. كي دار الاخر؟ وخلي الله السي خراز، خلي الله. كان مع شي ناس بغيتو خشوتي بحال ما بغاش يعاود ليا. قلت له والله يشافيك، الله يشافيك، وزدت في حالاتي. خرج عليه مسكين، خرج عليه، ولكن شكون اللي خرج في الحقيقة؟ خرج عليه ان الاخر بغى ينقدو كما هضرت لكم على القبيلة في الاول، على ديك النوع ديال البنات دوك اللي تيخرجوا على عباد الله. هذيك بغات تخرج عليه وبغى ينقدو، ما خلاش تخرج عليه، لان هي غادا تخرج عليه. كان غير تيكمي ولا تيشرب، هي ولا تيشرب، عندها صاحبتها ديال عصابة بعضياتهم. وقلتها وتنعاود نقولها، شحال من وحده خرجت على الراجل، شحال من شابه خرج على شاب. ماشي تردوا بالكم غير مع على ولادكم، تقول لها ما تمشيش مع فلان، تقول ولدك ما تمشيش مع فلان، هذاك الصلبوط تيدير، ما تمشيش مع فلان، حتى فلانه شوفوا ديك فلانه قلب ولا فلانه راه خطر ليه من فلان، اخطر ليه من فلان. راه كاين شي وحدين شتوا العائلات، كاين شي وحدين سبوا الطلاق لعباد الله، كاين شي وحدين سبوا في الموت لعباد الله. انا تنعقل واحد السيد الله يرحمه مسكين، كانت عنده علاقة بواحد السيده، هو مزوج وكانت عنده علاقة بواحد السيده، مراة عنده، مرات الدار، وليداته ديال الدار، ولكن واحد السيدة ملاقي معاها الخمر والفساد، الخمر والفساد. خوه في واحد المدينة دار عرس لولدو، عيط عليه خوه، عيط عليه، مشى لذاك العرس وسكر في ذاك العرس، قصر وسكر. هذيك المزغوبه عيطت عليه، قالت لي فينك؟ قال لها انا عند خويا. قالت لي والو تجي، قلت لك تجي تجي، انت باجي عند خوك هذاك تجي تجي. تيقول واحد صاحبه كان معاه، قال لي فضحاته بالتليفون، قالت لي دابا تجي، لا والله ما تجي، ما نبقى معاك، والله ما تجي. هذيك الصلقوطه. وقال خوه انا غنمشي. خوه بقى فيه الحال، قال لي لا ما تمشيش الليل هذا وكذا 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 وكذا. قال لي لا غنمشي. قال لي خوه الا غتمشي نديك في طوموبيلتي، ان ماشي بعيد، تقريبا واحد 60 كيلومتر. قال لها نوصلك انا وتمشي لدارك. قال لي انا بغيت نمشي لداري حكا، ما قالش لي غادي عند الخريج، انا بغيت نمشي للدار صافي، انا عندي الشغل الصباح، انا خدام وانا تابعني وانا كذا. وعرفوه خوه الناس كان غيدير شي مصيبه. قال لي ما ديش طوموبيلتك، عندك طوموبيلتك. قال لي واخا ديم طوموبيلتك. داه خوه بالطوموبيل، وخوه العرس واقف عنده، داه بالطوموبيل وصلو حتى لدارو. هو ديك الساعة سلات مشى عند خيتي ولا مرتي مات، وخوه رجع في الطريق مات، دار حادثه السير مات خوه، العرس واقف وخوه مات. شكون سببهم؟ هذيك اللفعه هذيك. باش قلت لك شحال نمشيو دابا للسجن، ندخلوا للسجن ونحسبوا شحال واحد في الحبس سبابو غير شي صقعه، هي سبابو ماشي مسخوط الوالدين، هي سبات ليه في الحبس. اما بنات الناس والله عمرهم ما يسبوا واحد في الحبس، هي سبات ليه. شحال واحد في المستشفى، في السبيطار مهرس في حادثه سير، شوف شكون اللي كان معاه، الخمر والفساد. شحال من واحد مات في la morgue غير في هذا راس العام، وتلقاو كانت معاه شي مصيبة تما، شي مصيبة كحلة. الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ وليداتكم، والى حلقة قادمة ان شاء الله. الحلقة ديالنا اليوم هي جريمة فيها جريمة، جريمة وتحمل جريمة اخرى في طياتها. واحد السيد بنى واحد الدار وخرج منها طبق العلوي والتحت جوج كراجات، راجل بسيط في حي بسيط. هاد السيد بغى يكري دوك الكراجات، السمسار جاب لي واحد المراة، جاب لي واحد المراة قالت لي اودي انا غنكري عندك هاد الكراجات بجوج. وغنزينهم وغنصوبهم وغنخسر عليهم وكذا وكذا، انا بغيت ندير نقافه. داك السيد قال لها مرحبا ورخص لها. بعد ما اتفقوا على السومه الكرائيه، بعد ما خلص لها السومه الكرائيه ديالها، بعد ما تكاتبوا واتفقوا، دارت تزيين ديال دوك جوج كراجات لتحت، جوج حوانت صوبت، خداتهم بجوج ودارت لهم واحد الزين كبير. تعرفوا النقافات، داك ال matériel ديالهم، داك الشغالات ديالهم، ودوك الحوانت ديالهم، الدكاكين ديالهم، تيكون عندهم ديما داك الشماع وداك الشيء زوين، وداك فاش تيهزوا العماريه وكذا، راكم عارفين داك الشيء هذاك. هي صوبت واحد شي حاجة كبيرة بزاف قاده، مخدمه معاها واحد جوج بنات. هذيك السيدة تيقولوا الناس او منهم الدار، تيقولوا بانه كانوا معاها جوج بنات خدامين، جوج بنات، ولكن متى تكون غادا شي عرس تيجيو شي اربعة العيالات ولا خمسه، هذوك النقافات اللي هي دابا هي المعلمه، تيجيو هذوك وتيهزوا ال matériel. نهار غيديو ال matériel، غادي يديو شي حفله، شي عرس، سواء زفاف او ملاك او خطوبه او كذا، لما تيبغيو يديو داكشي تيجيو واحد خمسة العيالات تيعرفوها، تيعرفوا حتى داك مول الدار. داك مول الدار متقاعد، راك ما تيدير والو، تيجلس قدام بابو على كرسي، تيشوف، تيسلم، تيقول لها صاوبينا اتاي كذا كذا، عنده علاقة بها. الا مشات شي بلاصة تقول لي رد البال، الله يعطيك الصحه، انا جاي، انت تكون بوحدها ولا هادي ولا هادي. هذه هي حياة ديك المراة. واحد النهار تيقول داك السيد بقات معها بنت وحده، كانوا جوج ولات وحده. في حديث مع ذاك الراجل اللي تتهضر معاه، قالت ليه هاد البنت اللي بقات معايا الله يعمرها دار، وتدير الاخرى لا، الاخرى فيها التخلويض وفيها التخربيق وفيها كذا، جريت عليها. اذا بقات بنت وحده. من بعد كان جا وقت فصل الشتاء، الخدمة ما بقات شيء بزاف، ولات مرة تتحل مرة ما تتحل شيء. هو تيقول بان عندها لداخل هي واحد البيرو دايرها لداخل، لان الكراجات كبار، واخده واحد الطرف دايرة فيه بيرو، دار فيه مكتب ودار فيه واحد الفراش، داك الفراش تنعس عليه. هي ما ساكناش تما، ولكن هي متى تبغي ترتاح مثلا في القيلوله، متى تبغي تتغدى وترتاح شوية تسد بابها، تتكا تما تتجبد، وعندها بيرو ديالها فين تستقبل الناس. واحد الوقت قالت ليه هاد البنت هادي طلبتني وقالت لي بغات congé. قالت من نهار فتحنا ديك الساعة داز واحد المده، داز واحد شي شهور باش فتحوا، قالت لي هاد البنت راه طلبتني وقالت لي بغيت congé، غادي نبقى بوحدي هاد الايام ديال ال congé. وفعلا كما تيقول والدار، تيقول البنت مشات وبقات السيدة بوحدها، تيشوفها تدخل بوحدها، تيشوفها تخرج بوحدها. بعض المرات شي مناسبة تيجيو دوك العيالات اللي قلت لكم تيديو ال matériel تيخدموا عليه، ولكن كانت الامور شوية بقات اللور. تيشوف بعض الناس تيدخلوا عندها، رجال بوحدهم او نساء بوحدهم، تيدخلوا عندها البيرو تيهضروا. هو ما تيقول انا ماشي شغلي في داك الشيء، الناس يدخلوا ويخرجوا تيهضروا، يمكن البيع والشراء ديالها ولا ديك الحرفة ديالها ولا كذا ولا كذا. ولكن واحد الوقت السيدة ما كاينه شيء، السيدة ما بانت شيء، المحل مسدود وداك الكراج مسدود. الكراج عنده جوج بيبان وعنده واحد الباب صغير، هذاك الباب rideau، هذاك الباب تتهز ال rideau وتتحل باش تدخل، ودوك البيبان الكبار تتحلو تتكون بغات تعرض السلعة ديالها. اما من تجي على غرضها هي بوحدها وتتكون ما خدامه شي كيما نقولوا، تتحل غير داك ال rideau، تتهزو حد القامة ديالها وتتحل وتدخل من داخل وتتسد عليها. واحد الوقت السيدة ما بان شيء، وداك ال rideau مهزوز، ولكن ماشي مهزوز كيما تتهزو هي، مهزوز واحد شوية من الارض، اي بحال لا خرجات وسدات وخلات واحد 20 سنتيم تقريبا ما بين ال rideau ما بين الارض باش تسدو بالقفل. ولكن النهار الاول لاحظ داك السيد داكشي تما، دق عليها ما جاوبتش، قال ربما مشات غير شي بلاصة وخلات ال rideau. هذا مع هي تتغيب بعض المرات 3 ايام، 4 ايام، 5 ايام. ولكن لاحظ السيد بان ال rideau ما مسدودش كامل، صافي دير راه كاينه هي الداخل، ولكن ما يمكنش ان هي عمرها ما سداتو من الداخل، مثلا تتسدو من برا، اذا ما كملاتش السده. علاش ما كملاتش السده؟ الله اعلم. النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث. الراجل لاحظ بان ال climatiseur عندها خدام لداخل، ال climatiseur خدام. هي كانت مرا غليظه، صحتها دايرة هكا، وكانت ما تتحملش الصهد تماما كما تيقول داك السيد، وتيقول ديما هي فيما تدخل داك البيرو تخدم climatiseur، انها كانت غليظة تخدم climatiseur، تدير البرد، تدير البروده. بعض المرات تيكون الجو بارد وتيدخل عندها وتيقول انت الجو بارد ودير climatiseur. لا لا، تقول انا اقصى منه شويه، انا ما تنبغيش الصهد. هي مسكينه ما كانش تتقد على الصهد تماما. هو تيسمع بان climatiseur خدام والسيدة ال rideau ما مزيان. النهار الاول، النهار الثاني، السيد دخلوا الشك، دخلوا الشك، والسيدة كان ما كايناش، ما تتجاوبش. هنا هضر مع واحد الجار ديالو، قال لي يا ودي كذا كذا. قال لي شوف، الله يعطيك الصحه، ما تحل ما تحل الدنيا والزمان، تكون شي حاجة ولا شي، ولا المراة تعرضت لشي حاجه، التليفون ديالها تتعيط عليها ما تتجاوبكش. ولكن الغلطة اللي في ذاك السيد، ما عرفش هو دارها الاصلية فين تسكن باش غيمشي عندها، تعامل معاها تما، ولكن ما عرفش دارها فين ساكنه، ما عرفش شي واحد اخر يعيط عليه من غيرها هي. هو عنده التليفون ديالها هي، تيعيطوا عليها ما تتجاوبش. علموا البوليس. مشى عند البوليس، قال لهم اش كاين، اش كاين، اش كاين، اش كاين، القضية راه مشكوك فيها. البوليس جاو لعين المكان، الناس ديال الدائرة جاو، تيشوفوا ال rideau قابل للفتيح، قاسوا الباب، الباب يقدوا يحلوه. اتصلوا بالنيابة العامه، في شخص السيد وكيل الملك، عطاهم امر باش يفتحوا ويدخلوا يشوفوا اشنو كاين. دخلوا البوليس، دخل معاهم داك السيد، تلقاو ديك المراة طايحة فوق الفراش ديالها، الجدع فوق ديالها طايح فوق الفراش، رجليها طايحين هابطين للارض، لابسه حوايجها، عندها واحد الضربة هنا على راسها من الجهة ديال ودنها، ضربه كبيرة ان لم اقول ضربات، كما قال لي الضابط، ضربات على راسها والدم بزاف. اذا السيدة مقتوله. بوليس علموا النيابة العامة بان السيدة مقتوله، داروا المعاينه ديالهم. انتقلت الناس، عناصر ديال الشرطة القضائيه، باش يازروا الناس ديال الدائره. مشاو تما معاهم الناس ديال مسرح الجريمه، مشاو تما تيشوفوا، تيلقاو بان القاتل كان معاها. القاتل لا يستبعد حلت ليه الباب، لان هي ما كانت شيء حل البيبان ديال الكراجات مسدودين بالسوارت، السوارت ديالها باقيين تما. ولكن هاد السيد دخل، واش دق عليها؟ واش جا معاها هو وياها؟ حتى واحد ما شافها جات مع شي حد، مع شي مراة وشي راجل ودخلوا بجوج. ولكن هاد السيد داخل وخارج، ولكن هو اللي هبط ال rideau، ولكن ما هبطوش كامل، هبطوا غير شويه، ما هبطوش حتى لتحت. كون هبطوا حتى لتحت، يعلم الله كانت غتكون كارثه، تبقى ديك المراة تما حتى تعفن ولا كذا ولا كذا. ولكن المراة هذيك اليومين وذاك البرد، لاحظوا بان ذاك البيت بارد، لان مسدود ولان climatiseur خدام، كان بارد. وقفوا ال climatiseur، داروا المعاينة ديالهم، ذاك الدم تما جامد مع البروده، السيدة مقتوله. لاحظوا بان الفاعل، سواء كانت امراة او رجل، ذاك الفاعل حل ذاك البيرو، حل المجوره، كان تيقلب على شي حاجه. ولكن اللي لاحظوا الشرطة القضائية والناس ديال البوليس اللي كان معاه تما، هو انه عنده واحد ال registre محطوط مكتوب، وذاك اللي دخل بقى يشد ستيلو وتيمحي، تيمحي بعض شي سميات وتيمحي شي حاجه. شنو هما ديك السميات؟ هي ديك السيدة كاتبه مثلا، كاتبه الحاج مصطفى دفع خدا 2 مليون، رد ليها، زعما رد هكا بالدارجه، داكشي مكتوب، رد لها 5000 درهم، الباقي قدا وقدا. فاطمة مرت فلان دفعت قدا وقدا. اي انه هناك معاملة تجارية بين دوك الناس، تتقول خدا ورد والباقي، خدا ورد والباقي. تلقاو واحد ال carnet chèques تما محطوط، مقطعين منه الوراق، مقطعين منه واحد الزربان، ان بعض الوراق بحال مقطعين على جوج، ما حكموهمش، شي واحد كان تيزرب في التقطاع ديال الوراق. تلقى وراق محطوطين تما، des photocopies، اربعة ديال les photocopies ديال la carte nationale، اربعة photocopies كانوا لاصقين فيهم شي حاجه. واحد الطريف بقى لاصق ديال الكاغيط، لاصق في واحد فوتوكوبي ديال شيك، ولكن اخرين مقطعين. اذا هذوك les photocopies ديال la carte nationale، ديال البطاقة الوطنيه، كانوا معاهم بال agrafeuse مقرافين شيكات ومقطعين، حتى بينهم داكشي واحد طرف الشيك بقى لاصق. اذا داك اللي جا حيد دوك الشيكات، قطعهم من les cartes nationales داكشي، ولكن رامي دوك ثاني كلوراق ديال ال carte nationale، راميهم تما. هذا جا بحث، كان شي فلوس تما راه داها. تيقول السيد مول الدار، تيقول بانه السيدة راه ديما عندها واحد البرج في يديها، ديما تدير واحد السلسلة في يديها، ديما تدير خواتم في يديها. هذا الشيء باين، اخذ الاثار بان حيد لها داك الشيء من يديها، عندها شي حيليه راه مشى لها. اذن هذا صفار، ولكن هذا الصفار واش هي جات دخلات شافها اساس عليها، جات دخلات حلات ال rideau شوية ودخلت تحت ال rideau كما مولفه، ودخلت ودق عليها، دق عليها وعرفها. ما كاينش شي اثار بانه دق عليها ودخل عليها وجرجرها، لا. ان حلت ليه يدخل مع هذا السيد حتى لداخل، وغتنم فرصة فاش ضربها، وضربها هاد الجهة الصدر من جهة اللور، ان جاها من اللور وضربها طاف وخدا داكشي اللي خدا. شكون هو السيد؟ للاسف ما كايناش شي بصمة ديالو اللي طلقات باينة اللي يمكن توصل الشرطة لهذا السيد هذا. شكون هذا السيد هذا؟ حتى واحد ما شاف شكون اللي دخل وشكون اللي خرج. بعد البحث تبين العائلة ديالها، وتبينت واحد بنتها موظفه، وتبين واحد جوج ولاد ديالها، ولادها او مربيهم ولادها حنا نقولوا. تبين تيقولوا علاقتنا بالام ديالنا عايشه مع في دارها بوحدها، علاقتها محصوره، ما عندناش شي اصدقاء من العائلة بزاف، امي ما عندها حتى شي عدو، ما عندها حتى شي حاجه، امي نقافه وعندها صحاباتها نقافات تيخدموا معاها العيالات. البحث البوليس جابوا البنات بجوج اللي كانوا خدامين عندها، لا الاولى اللي طردتها ولا اللي هي congé. الاولى اللي طردتها، علاش طرداتك؟ طرداتني ما تفاهمناش على الفلوس، حقا تخليني ديال معايا 6 نمشي في حالتي، تخلي حتى 12 الليل، تخليني جوج خدمات وانا تنخدم خدمة وحده. النهار الاول قالت لي غدير غير كاتبه ولا تقولي سير معاهم، هزي معاهم، دير معاهم كذا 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 كذا. المراة تعجبها الفلوس، ما تبغيش تطلق الفلوس، ما تبغيش دير هذا هذا هذا. ما عندهاش شي واحد، ديك السيدة اللي جرات عليها المعلمة كما غنقولوا، ما عندهاش شي واحد من عائلتها، شي خوها اللي قد يدير هذه الجريمه، شي باها غنتقم منها. ما كاينش شي حاجة تثبت بانها هي اللي انتقمت منها. البنت الثانيه ما عندها حتى شي مشكل معها وما تتهم حتى شي حد، وهي مشات congé فعلا وعيطوا عليها وجابوها من الدار، قالت لهم عيطت طلبت لها congé وما عندي معها حتى شي حاجه. واش تعرفوا شي حد ضدها؟ لا، ما تعرفوا شيء. راه نشوفوا العيالات اللي خدامين معاهم، العيالات اللي خدامين مع ديك النقافه جاو وبحثوا مع وحده وحده، تيبحثوا معها علاقتها بها، شحال هي كانت خدامه معاها، واش تسالها شي فلوس، واش عندها شي فلوس وكذا وكذا. هاد البحث مع هاد البنات وهاد العيالات عطى واحد القضيه، عطى بان هذيك السيدة تتسلف الفلوس بالربا، كما تنسميو حنا بالربا، اي انها تتسلف فلوس، تعطيك مثلا 1000 ريال وتترد عليها ب 1200 مثلا، تعطيك مثلا مليون وتردوا لها 1,100,000 فرنك. تيقولوا تتسلف بالربا، اللي بغى شي ربا تيجي يتسلف من عندها بالمقابل او الربا او كذا او الفائده، حنا نقول الفائده، تتسلف بالفائده. بزاف اللي تيسلفوا الفائده، تيسلفوا ناس بالفائده، وكاين تيشدوا لهم الشيكات، تعطي مثلا تيسلفوا تيشد عنده شيك ضمانه. هذه علاش جبت لكم في الاول انا ديال الجريمه، ما غنعاود لكم جريمة داخل وسط الجريمه، هذه راه محسوبة جريمه، راه الفلوس بالفائدة من غير la banque راها جريمه، راه تشد شي واحد شيك كضمان راها جريمه، راه ما كاينش تشد شي واحد شيك تقول ليه شديت ليه الشيك كضمان، لا، الشيك تتشدو تدفعو la banque، شوف واش عنده شي فلوس تاخذها، ما عندوش تتابعو حتى تعطيك la banque بانه ما عنده فلوس، وتعطيك ما يثبت بانه ما عنده فلوس باش تمشي كدعيه. اما الفلوس تشد الشيك ضمان لا، تسلف الفائدة لا. ما عندكش حق. غدا ان شاء الله تكون تتسلف بالفائدة وتمشي للمحكمة تقول: اسيدي، هذا السيد سلفتو، انا تنسلف بالفائدة وما بغاش يرد ليا. لا، راه جريمة معاقب عليها. اذا هذه المراة كانت تقوم بواحد العمل اجرامي، ربما عن وعي او دون وعي. يمكن هي المراة جاهله، تصحاب داكشي عادي، نسلفك بالفائده. وبزاف اللي تيسلفوا بالفائده، وبزاف الناس تيغتنموا الفرصة ديال واحد الناس مساكن ما عندهم شيء. دابا هذا هو المشكل، تيغتنموا الفرصة ديال الناس ما عندهم شيء ومحتاجين وبغا يتسلفوا وواحلين، تيقول ودي غيسلفني واخا نزيدوا 20000 ريال. الناس الله يحسن العوان، كاين ما عندهم شيء، وكاين الناس تيستغلوا هاد الناس هادو، تيستغلوا هاد الناس، وفي الاخر تيبقى يقجوهم من هنايا. للاسف هذا العمل هذا معاقب عليه، وهذا العمل تعتبر جريمه. هذه السيدة كانت تدير هذه الجريمة هذه، ولكن ماشي دير هذه الجريمة وتسبب لها في القتل، يقتلها شي حد من اجل ذلك. ماشي هو هذاك. البوليس وحلو في القضيه، وحلو، ما عرفوش شكون القاتل. كثرة الناس، العيالات اللي خدامين معاها، الناس اللي تيهزوا لها هذاك مول الهوندا وداك الشيء، تيجيو يعاونوها، اخر العسات اللي دارت كذا، ما عرفوا شيء. لقاو بعض الاسماء ديال بعض الناس، دوك هما la carte nationale مصورين، استدعوهم: ما علاقتك بهذه السيدة هذه؟ عطاها la carte nationale. اسيدي، تسلفت من عندها قدا وقدا. كل واحد شي يقول: انا تسلفت عندها 5000 درهم، دارت معايا 6000 درهم رد عليها، انا تسلفت عندها مليون، انا تسلفت. كل واحد تسلف. وتيقولوا الناس كلهم مع دوك الناس هما البطاقة الوطنية اللي باقي عندها، تيقولوا: انا عاطيها الشيك، انا عاطيها الشيك، انا عاطيها الشيك، انا عاطيها الشيك، انا عاطيها الشيك. الناس عاطين الشيكات. الشيكات ما كاينين شيء. الشيكات ديالها تتلصقوهم مع، قالت البنت اللي كانت معها، بقات مع 11 congé، قالت كان عارفه هادشي تديرو، وتتلصق الشيك مع la carte nationale. اذا اللي جا حيد la carte nationale، ديك النسخة ديال البطاقة الوطنيه، فوتوكوبي، وتيقطعهم تيرميهم، والشيكات تيديهم. اذا اللي دا الشيك، دا الشيكات. اذا هنا خص البحث يدور الجهة ديال الابناك. اش عندك انت من بنك الشعبي؟ اش عندك انت من بنك وفا تجاري؟ اش عندك هذا؟ bon، علموا البوليس ديال الشرطة القضائيه، تيدوروا عند الابناك اللي هما في ديك المدينه، تيقول لهم: اودي عندنا واحد المشكل، اش فيه اش فيه؟ راه خارجين واحد الشيكات، ربما يطيحوا في يديكم او يجيبوا شي واحد، شيك في سميت كذا، شيك في سميت كذا، سميت كذا كذا. عطاهم واحد اللائحة الناس المديرين ديال الابناك، تيقول: ودي لا جا شي حد بهذا الشيك هذا او بهذا الشيكات خبرونا، راه عندنا واحد المشكل فيه روح كذا كذا. اذا وسعوا البحث، يهموا حتى الابناك باش يساعدوا الى الوصول الى الجاني. ما بان شيء، ما بان حتى شي حاجه. واحد النهار واحد تقدم لواحد l'agence ديال واحد la banque، مشى لواحد la banque، دخل، عطاهم واحد الشيك فيه 8000 درهم، عطاه لهم وعطى la carte ديالو. قال لي: هذا راه دفعوا لي واحد السيد. قال: يا ودي، هذا السيد راه ما عندوش فلوس. وداك كما تيقول ذاك الموظف ديال la banque، تيقول: عطاني شيك وقلت لي هذا ما عنده فلوس. وجبد من جيبو شي شيكات هزو في يدو وبقى تيبحث فيهم، وجبد شيك اخر، قال لي: شوف لي هذا. قال لي: حتى هذا ما عنده فلوس. ومشى في حاله. من بعد تيقول لا، غدا رجع ودخل la banque وجا عند ذاك الموظف، قال لي: عافاك شوف لي هذا الشيك هذا. مول la banque تيقول: هذا الشيك هذا اللي جاب لنا فيه فلوس، وجاب لي شيك مسيني. وقال لي ذاك من la banque، قال ليه: ولكن هذا الشيك هذا عندهم فلوس، هاد السيدة هذه عندها فلوس، ولكن خصك تعمرو، عمر شحال بغيتي تاخذ انت. قال لي: انا راه كلاسني ليا وكذا وكذا وكذا. وخرج. تيقول من بعد رجع ودار فيه 10 المليون. السيد تيقول، السيد في المحضر ديالو: انا السمية والكنية وعرفتها، انا سيق الخبار بانه النقافه المعروفة فلانيه تقتلات، وديك السيدة تتعامل معنا هنا في هذا البنك ديالنا هنا، وعارف سميتها وكنيتها، وهذاك جاب لي الشيك وقلت لي عمرو، مش عمرو، دار فيه 10 المليون، وانا لاحظت بان هذيك الامضاء ماشي هو هذاك، ماشي هو هذاك الامضاء ديالها. وقال لي: ودي شوف هاد فلوس. ما نقدوش نوجدوها لك دابا 10 المليون، لان جيتي في واحد الوقت حنا قربنا نسدو، وجيتي، الا جيتي غدا ان شاء الله نوجدوك 10 المليون ديالك. هو يعلم البوليس. باش قلت واحد النهار خص المواطن يساهم في الامن ديال البلاد. كل موظف، سواء ديال البنكه، سواء ديال اي حاجه، اي مؤسسة ديال الدوله، خص واحد يكون مساهم بقليل او كثير في الامن ديال البلاد. كلنا خصنا نساهموا، ولو باعطاء شهاده، ولو بسيارة دارت شي فضيحة وهذا هربان ناخذ الرقم ديالها، ولا شي واحد دار شي جريمة نضربو غادي هربان نعرفوا شنو لابس كيدير طويل. نساهموا في الامن ديال بلادنا، نساهموا. راه ماشي الامن ديال بلادنا موقوف على الشرطة والدرك والقضاء وكذا وكذا، لا، كلنا خصنا نساهموا في الامن ديال البلاد، كاملين نساهموا في الامن ديال البلاد. هاد الناس ساهموا، هاد الراجل ساهم في الامن ديال البلاد، ساهم في الامن، لانه مشى استدعى الشرطة وقال لهم جاني واحد الشيك البارح، هاكي دير، هاكي دير، هاكي دير، هاكي دير، جاب واحد السيد كذا كذا، وقلت له سير عمرو دار فيه 10 مليون. خرج السيد من بعد ما جا، قلت له ودي غدا تلقى فلوس موجوده. هذا السيد راه عندنا في الكاميرات. البوليس عرفوا داك السيد من خلال الكاميرا، داروا عليه حراسه. فعلا هو جا لاغد، جا دخل، دخلوا عليه البوليس: السلام عليكم، داك الشيك شحال فيه تما؟ 10 مليون. يلا معنا بداو، ندير من هذا الشيك، نعم ندير من هذا الشيك. عطاتو ليا واحد السيده، هاد السيدة هذه ايه عطاتو. فين ساكن انت؟ ساكن في داري انا. يلا معنا لدارك. داو للدار ديالو، دخلوا معاه، قلبوه بعدا، لقاو عنده شيكات ديال دوك الباقي، جامع واحد ستة الشيكات جامعهم تما. داو للدار، قلبوا ليه الدار، قلبوا الدار، لقاو ذهيب. بان داك الذهيب بانه ديال الشريفه، بان بانه مطلق مرته عايش بوحدو. الذهب ديال من هاد الذهب؟ ديال المدام. ايه، نعيطوا المدام ديالك. جمعوا داك الذهب، جمعوا شي وريقات لقاوهم، شي شيكات، شي فوتوكوبيات ديال من؟ ديال المرحومه. جمعوا، ما بقى عنده ما يقول، دير ليه les menottes، ربطوه، داوه، عيطوا على مرتو: انا مطلقني، هاد الذهب ديالك؟ انا ما عندي ذهب، ما بو ذهب، جاني الذهب عمرو اشترى لي حتى خاتم. عيطوا البنت المرحومه: هاد الذهب ديال من؟ قالت لهم ديال امي. السؤال سولوه: قول الشريف، عاودين على هاد المراة هادي، هاد المراة اللي قتلتي والاسباب. قول. ما بقى عنده ما يكذب، ما بقى عنده ما يقول. لما سيدي انا دافع ليها واحد الشيك في 5000 درهم، دفعتو ليها ودارت معايا باش نعطيها 6000 درهم، وعطيتها 3000 درهم، وقلت لها ودي انا غنزيدك 2000 درهم بلا ما تزيد عليا الفائده. وزيرتني وجات عندي قالت لي غندفعوا للمحكمة وغندير وكذا وكذا. وجا عندي واحد السيد، شكون هذا السيد؟ ما عرفتوش. قال لي راه السيدة راه جات عندنا المحكمه، راه غتدفع بك الشيك، بغات تدفع الشيك، وراه طلبتها وقلت لها سيري تشوفي كي ديري معاه. يمكن السيدة صيفط ليه شي واحد، الله اعلم. السيد ما بان شيء. وديك النهار مشيت نطلبها، خليتها تدخلات ودخلت عندها طلبتها، قلت لها انا مزوق فيك دابا، اعطيني الشيك ديالي وانا ندبرك في 40000 ريال اللي بقات، وانا كذا وكذا. وتشدت معايا وبقات تعايرني وكذا، ودابست انا وياها. باش ضربتيها هنا؟ فين كاينه؟ فين؟ باش ضربتيها؟ باش ضربتيها؟ اعطينا باش ضربتيها. ضربتها بواحد الشاقور صغير كان في يديا، انا جبتو باش ندافع على راسي. يلا معنا. مشاو معاه من جديد بعد ما زيروه، وجاب الشاقور باش ضربها. اذا انت من ضربتيها، انت تقول جيت نتفاهم معاها، انت جيتي تتفاهم معاها وانت هاز معاك الدوزان، هاز معاك شاقور باش تضربها. انت جاي باش تضربها، ماشي جاي تتفاهم معاها. اذا شنو هو الثابت؟ ان داك السيد الاعترافات ديالو عس عليها شي يومين، هو تيعس تما، تيجي لواحد القنت تيوقف، تيبقى عس عليها، تيشوفها، تيتسناها تجي. وذاك النهار اللي بغى يقتلها فيه عس عليها، شافها دخلت، هزت ال rideau دخلت، وجا دق وحلت ليه، قال لها جبتك الامانه. ولما دخل داخل، لا فين هو الشيك ديالي؟ جبتيه ليا؟ قالت لي وريا الفلوس. تيقول، قال له جبتي الشيك، الفلوس عندي. تيقول في إعادة تمثيل الجريمة، تيقول هي دورت راسها داك الجيه، جبت الشقور وهو يعطيها وعاود عطاها. وتيقول حل الباب، هبط ال rideau من الداخل، هبطو مزيان. باش حتى شي واحد ما يدق عليها. هبطوا وكمل العملية اللي فيها سرقه الشيكات وكذا وكذا، ودا شي فلوس كانت عندها اللي هي كما تيعترف الاعتراف ديالو فايت مليون كان عندها، داه وخرج. واش هو مجرم عنده سوابق؟ لا، ولكن رجل متعثر في حياته، مطلق المراة، جوج دراري، عايش في واحد البيت، البريات كاع اللي عطا الله فيه دافع ديك الشيك. دوك الناس، حيت كاين شي ناس مبنيين بالكريدي، كاين شي ناس مبنيين حيد كريدي زيد كريدي، وتيقول دابا عندي واحد كريدي بغيت نحيدو ان شاء الله وناخذ كريدي باش ندير ان شاء الله. كاين اللي مبنيين بالكريدي، هادو من النوع ديال مبنيين بالكريدي. بانت ليه ما تعرف عليها بانها تتكريدي بالفائده، مشى عندها عطاها شيك ودار ما دار كما عاودت لكم في القصة كامله، وقتل السيدة واعترف في كل شيء. هنا تنقول الجريمة كما قلت لكم في الاول، هاد الفائدة والشيك والتسلف ديال الفائدة راه ممنوع وراها جريمه. وهاد المراة هذه مسكينه ما كانت خاصها والو، وكانت نقافه ولا باس عليها، ولكن الله يرحمها بغات فلوس بزاف، بغات فلوس بزاف من تنقفت، بغات فلوس بزاف هذاك ديال الربا. ما هي هنا، ما هي هنا. شكون اللي ربح في هذه القضية هذه؟ ربحوا دوك موالين الشيكات اللي كندافع عليهم الشيكات لان ماتت، ربحوا دوك موالين الكريديات اللي كانت خايدهم ما كناش لانها ماتت. اش شكون اللي لمن غيعطيو؟ مثلا مشي البوليس يقلب كل واحد شحال باقي لك، ارا عطاو لبنتها ولا كذا ولا كذا. ما يمكن شيء، كل شيء ضاع، ضاعت في روحها، ضاعت في حياتها، ضاع الاخر. قاتل المراة على اقل من 5000 درهم قاتلها. شوفوا هذا النوع ديال الجرائم وشوفوا هذا النوع ديال البشر. لا بالنسبة للسيدة والبحث ديالها عن المال بزاف، وكثير منهن في هذا المجال هذا بزاف. عرفت ناس انا كبر مني في العمر او بعدين شي وحدين صغار مني، لا باس عليهم وما خاصهم حتى شي خير، ولا باس عليهم، ولادهم موظفين وخدامين، وباقي تيدبر وباقي تيقلب ويقلب على الفلوس وشوف من هنا ودير من هنا وكذا. تعرف انا عيالات بخير عليهم، لا باس عليهم، وباقي تماره هي تماره او الجري، ولا هضرتي معاه والله يحسن الاوان وهلكونا بالضريبه، واش تدير، واش نخلي الدراري، والدراري يشدوا هادشي كله يتكرسوا عليه ويشدوا. قول له الراجل عنده 80 عام، المراة عندها 70 عام ولا 75 عام، وما تيقي لا في ولادهم ولا في ناسهم ولا يشدوا الارض ولا يريحوا ولا يجلسوا. تقول لي سافر شويه، وحتى السفر بغينا نسافروا، والله اذا بغيت عندك الصح خصني نسافر. بغى تقول لي هو بارك عليك، راك صحتك هلكاتك وانت ما مخصوص شي، الحمد لله ما تاخر. ويلي تا انت قال لك تا انت وغتخلي الدراري في كل شيء ويديروا. كاين هكا الناس ديالين، كاين الطمع الطمع الطمع. كاين شي وحدين ما عارفينش معنى الحياه، ما عندهمش الراحه، ما عندهمش واحد النهار يجلس ويتقاعد ويخلي ديك الرزق يمشي وليداتو. راه غادي يبقى حي 50 ولا 4 سنين اخرى، راه غايش في الرفاهية ان عنده الخيرات، ولكن لا، تيبقى يدمر يدمر حتى تيموت وسط الخدمه. نتمنى من الله هذه الرسالة تعجبكم. والموضوع الاول اللي ذكرته على الفريق الوطني وعلى الجمهور المغربي وعلى الاعمال اللي درنا في الاول وعلى التربية ديالنا، استمر الله استفدوا ونشروا هاد الحلقة هذه، نشروها لانها مهمه. والسلام عليكم ورحمة الله. هذا موضوع، ومن هذا الموضوع هذا خدت هذه الجريمة نعاود لكم اليوم. خدامين في القنيطره، وكنت نشوف ديما واحد السيد، الا بغينا نسميه حمق. تنشوف داك السيد، كانوا السقايات ديال الماء، بعد السقايات ديال الماء اللي تحيدوا ما بقاوش. وتعرفوا القنيطره كسائر المدن المغربية كما فاس مثلا دابا ولا مراكش، كاين سقايات ديال الماء، السقايات اللي كانوا بكري تقليديين. كانت الحومه كلها، هاد الحومه فيها السقاية ديال الحومه، هاد الحومه فيها السقاية. قبل ما يدخل الماء للديور كاملين كانوا السقايات. اخر سقاية بقات في القنيطره بقات حدا ال marché الحرية في القنيطره. كانت السقاية بداك الجليج البلدي، بداك الروبيني ديال النحاس، سقاية وما بقاش فيها الماء، ولكن بقى داك الديكور ديال السقاية. وكان الدراري من تيدوزوا مع والديهم صغار تيقول لهم هذه هي السقاية كنت نسقيو فيها، ما كانش عندنا الماء في الديور. للاسف هاد المجالس البلدية اللي ما تعرفوا لا تراث ولا اثار ولا كذا ولا كذا، تعرفوا غير الفلوس الفلوس الفلوس. باعوا هذيك الدار، تباعت اللي كان شاد عليها ديك السقايه. عظمى. ذاك مول الدار اللي شرا بغى يبني، يقول لي شوف اخويا، بني الا بغيتي تبني، ولكن هذا الحويط ديالك اللي هو على الزنقه، اللي ما فيه لا باب لا والو، غنخليو نعاودو نديرو فيه السقاية كما كانت بكري ذكرى. لا، بنا حيدوا ديك السقايه، ما خلاو حتى سقايه. دابا نقولوا وليداتنا هذه السقاية وديك اللي تنعمروا منها بكري. تنشوفوا السقاية دابا فاس ناضوا صلحوهم من جديد وصابوهم، اللي فيها الماء واللي ما فيهاش الماء، ولكن خلاهم ذكرى للتاريخ. حفظ الله la gare كبير ديال القنيطره، محطة القطار، حفظ الله واحد المحطه، بناو la gare جديد كبير، وكانوا غيديو واحد المحطة من اقدم المحطات في المغرب، كانوا غيهدموها. جاب الله الناس والتراث وهذا، وقفوا وخلاو ديك المحطة يشوفوا الناس، شوفوا كيفاش كانت المحطة بكري. للاسف تنتعصب، تنساش تنقول. قلنا سيدي هذيك الحمق مسكين غبر، الله يرحمه، الله يرحمه، سولت فيه، لانه ذاك الوقت كنت في القنيطره، خدمت وانتقلت من القنيطره، من نهار غبرت ما بقيتش نشوف. اغلبية الخدمة ديالنا كانت في الشارع، في الشارع، في الشارع، دوران دوران دوران. كنت نشوف ذاك الحمق رجل ديما في ديك السقاية، ديما يغسل يدو، يغسل الصابون، يغسل رجلو، يحكم وتيصب الحوايج وتينشرهم قدام واحد الحديقه، جريدة صغيرة تما، تيحطهم او واحد السقاية تينشرهم وتيجلس لابس غير الشورت وجالس يستنى الحوايج يجفوا. او بعض المرات تكون عنده شي حوايج لابسهم مصبان شي حوايج، بعض المرات مصبان شي كواش. واش شحال تيبغي الماء هذا الراجل، شحال تيغسل هذا الراجل، وحمق ما تيكلم حد، ما تيهضر حد، تيكمي كوارو وتيشوف الناس. انا كيما قلت لكم، الا جبت لكم الموضوع تنقول لكم هذا شي جاسوس، وبقات يدوز بالي واحد الجاسوس كان في لبنان في الحرب ديال الصبرا وشاتيلا. انا تنقول الناس اللي متبعين الاحداث، في الحرب ديال الصبرا وشاتيلا لما دخل شارون العسكر ديالو، كان واحد لبناني شيباني ساكن في واحد الدويره، فقير، تيمشي يشري خبيزه وتيرجع، تيشري شي حاجة ياكلها وتيرجع، تيحترموه الناس وتيقدروه، وراجل مزيان وكذا وكذا. ونهار دخلوا اليهود للصبرا وشاتيلا، دخلوا ومشاو عنده ب les chars وبالطنوقه ديالهم ونزلوا عنده. تيقول التاريخ بانه قال لهم جيتوا معطلين، تعطلتوا على العملية، خاصم عليهم الناس اللي كانوا شاهدين، كانوا خاصم عليهم. تيقول لهم mon colonel، راه حنا درنا ودرنا، تيقول خاصم عليهم. Colonel ديال الجيش الاسرائيلي، جاسوس كان تما، هذاك هو اللي مهد لهم الطريق الصبرا والشاتيلا، هو اللي عاون شارون وعطاهم الخطة وعطاهم ال plan منين يدخلوا، منين يجيدوا، كذا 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 كذا. انا شفت هذاك خينا وتفكرت، قلت لك ما هذا هو بحال داك ديال الصبرا والشاتيلا، دير لنا الدوخه هنايا. عمر لي راسي داك السيد، وجات تيعمر حومه حدا فين ساكن انا، وقلت غادي نزيد نتقرب ليه اكثر. شو واش بغيت نخرج من راسي، بغيت نتقرب ليه اكثر، نتعرف عليه اكثر. فيما تدوز لي الطريق من تما، هذيك طريقي تدوز من تما، تقول شريف لاباس بخير. بديت واحد النهار قلت ليه شريف بخير لاباس، عندك شي كارو تما؟ قال لي ايه مرحبا، ويعطيني كارو باقي عقل ماركيز، كنت كمينيت شعلوا ليا، قلت له شكرا بارك الله فيك كذا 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 كذا. قلت لي مزيان تتصبر هاد الحوايج. قال لي ما تنبغيش الوسخ انايا. قلت لي مزيان والله ما عندي مازالك. قلت لي خصني نتهلا فيك نعطيك شي حاجة. قال لي لا لا لا، جيب لي غير شي paquet كارو، لكن انت غتشري الكارو. مشيت خديت لي paquet الكارو وجدتها ليه. واحد السيد تما تيبيع حداه، تيبيع النعناع وداك الشيء، وقال لي مسكين هذا السيد راه من تدز قدام، وقال السيد مسكين راه ديما هنايا الماء وكذا، شوف ربي باش بلا وكذا وكذا، ولكن قال نفسه حار، ما تيبغيش ما عطاه شي حاجة خبز ولا كذا ولا كذا، ما تياخذهاش من عنده، ما تياخذ حتى حاجة. قلت هذا السيد ما تياخذ عند حتى شي واحد شي حاجة، هذا السيد غير تيصبن في حوايجو هنايا، توسخوا لي او هو مريض بالصابون، مريض بالماء. هو انا بان لي مريض بالغسيل، مريض بالماء، مريض، كان عنده la phobie ديال الماء داك السيد. وشو هذا تيحصل راسو بالسيزوار هكا صلع كذا، وما تعطي حتى. شكون اللي تيعطي لهذا السيد هذا؟ شكون اللي تيمد ليه المساعدة؟ فين ساكن هذا السيد هذا؟ ودرت في بالي غادي نتبع هذا السيد هذا، انا غنتبعو. واحد الناس من تماك ديال شريف لاباس بخير، كي داير شوية هنيتون، راك وليتي صاحبي دابا. هاك عطيتو الكارو، خدا الكارو. الله، انا نوقف قدامه وكنت ندير انت عيطنا لواحد خاينه يجي يدينا، انت تشوف بنادم ما عنده كلمة. وقال لي فين غيديك هكا؟ قلت الله تشد في الهضرة تشد. قلت لي غادي نمشي عند واحد السيد نزور مسكين في السبيطار مريض وهذا، لا اله الا الله وصافي وكذا. وجلست على الحيط ديال ديك السقاية، كانت فيها واحد، جلست عليها حويط. قلت لي الشريف فين ساكن دابا؟ تتبقى برا في الزنقة ولا؟ قلت لا لا لا. قال لي ساكن اخاي، ساكن عندي واحد البيت ديالي ساكن فيه. ساكن. انت من هنا من قنيطره؟ قال لي في الاصل لا لا، في الاصل مكناس. هو 3 ايام جينا القنيطره، واش غدير؟ ما بغيناش يبقاو جالسين مكناس وهذا وهذا. بخير. جبت معاه الهضره، شديته وقلت ليه المهم انا غنخليك ونعاود نشوفك. قال لي نعاود نشوفك. مشيت في حالتي، دوزت لي واحد الوقيت وانا تنتقرب ليه. جيت واحد النهار عنده، قال لي اهلا، لاباس، بخير، كذا كذا. ما جاش واحد الكاميو هنا واحد كذا؟ تنتبتو. قال لي لا ما جاش. صافي دابا يجي. انا غنمشي للقهوة نجيب شنو تشرب، قهوة ولا كذا؟ قال لي لا بصحه. قلت لا لا، نجيب قهوه، انا نتقهوى مع قهوه. مشيت جبت جوج قهوات وحطيتهم، جلست حداه، وهنا دخلت معاه في الهضره. لا الراجل تيهضر هضره، هذاك السكات ديالو ما عندها حتى شي علاقة بالحمق. ما اللي شافو يحكم على هذا الراجل حمق، لانه بوحدو تيحصل راسو ديك السقايه، تيصبن حوايجو، تينشرهم، ساكت. يقول السلام ما يجاوبش، داير ساكت بحال الصنم. ولكن عطاني وقت. ودابا فين ساكن هنايا؟ قال لي انا هنايا في، قال لي في ديور سنياك واحد قلت له ديور سنياك ساكن؟ اييه، عندي واحد الدويره فيها بيت وكوزينه وساكن فيها تما وكذا. قلت ما كان فين تتصبن فيها؟ قال لي واش غنقول لك، داك اللي كان لنا حيد لنا المكانة ديال الماء وليت تنجي نصبن هنايا في السقايه. قلت له كنت تخلص الماء؟ ايوا قال لي هذاك الشيء يلاه باش تنعيش به، باش نخلص الماء. انا راه شميعه وكذا وكذا وهذا. قلت خصني نشوف شنو، شوف شنو ندخل لك انا الماء تما. قال لي لا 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 لا، بارك الله فيك. لا رجل ساكن في شي دويره، ما عندوش الموضوع، غير شميعه وجالس تما. شكون اللي تيوكلو؟ شكون اللي تيعطي الهضره؟ شكون اللي تيتقرب ليه؟ واحد النهار جيت عنده وجلست وجبت معايا دجاج، باقي عاقل، دجاج مشوي، وجلست معاه. قلت شوف الشريف، هاد الكاسكروت غناكلو انا وياك. قال لي مرحبا. قال لي لاباس عليك؟ انت بخير؟ لاباس عليك؟ كذا كذا. قال لي اش تدير انت في خدمتك هنا؟ ما بغيتش نكذب عليه، خفت نكذب عليه يكون شافني طوموبيل البوليس ولا شي حاجه. ما بغيتش نكذب. قلت انا في البوليس، في البوليس ديال الكسوه، تنخدموا في الكسوة وكذا وكذا. اي تنقول ليه ان المخابرات ما تمش من الكسوة ولا كذا. تنخدموا هنا، تنعسوا هنا قدام البنكه، تنعسوا هنا، تنعسوا هنا وكذا وكذا هذا. بقيت نهضر معاه، قلت ليه اش كنت خدام انت بكري مكناس؟ شنو كنت خدام مكناس؟ شنو تدير؟ ايوا قال لي نعاود داك الهضرة طويلة الشريف، نعاود داك الهضرة طويله. وبدا تيهضر معايا وبدا تيعاود ليا، عاود ليا النهار الاول. رجعت عنده واحد النهار، جبت واحد الغطا عطيته ليه، استطعت باش نعرف البيت فين ساكن. مشيت معاه حتى البيت فين ساكن، حتى الدار فين ساكن. واحد النهار وانا تنزيد نتقرب ليه اكثر، لقيت فعلا ما عندوش الماء، معمر غير واحد البرميل. لقيت فعلا ما عندوش الضوء، ديال واحد الشمع. ولكن داك البيت وكوزينه اللي عنده واحد المريح حتى يدير، انا قلت لقى شي وسخ ولا فراش مقاد، داكشي مصاوب. كانت المشكل كان عنده خصو يمشي يحسن وزوف في راسو تما. المشكل كان عنده يجلس بوحدو، وبعض المرات من ديك السقاية اللي كان الصاه تيبقى يخوي عليه الماء ويدير الصابون، تيعوم بزاف، يغسل رجليه، يصب. هذا هو المشكل اللي عنده، هذا هو la phobie اللي عنده، المرض اللي عنده. mais هو مقاد. قلت ليه الكوزينة شفتها، تطيب هنا؟ لا لا لا، ما تنطيبش، لا لا، ما تدير لا تاي لا والو. لا لا لا، تندير حتى حاجه، انا ما تعرف ندير والو. قال لي تناكل غير في الخلا، غير في الزنقه، شري داكشي اللي تنقد عليه وداكشي وهذا وهذا. شكون هو داك السيد؟ شنو هي قصة هذا السيد هذا؟ مالو حتى ولا في ديك الحاله؟ استطعت نعرف كل شيء، استطعت نعرف حتى اختو من خلال هضرتو وكلامه وكذا وكذا وكذا. وعرفت اختو، عرفت اختو هي اللي جابتو للقنيطره. عرفت اختو ساكنة بوحدها هي وراجلها وليداتها، وتعرفت عليها وتعرفت وبغيت وزادت عاودت لي، كملت لي داك الشيء اللي عاود لي هو، mais هي كملته لي تفصيل ذاك الوقت تفصيل. وباش تقربت لها، هي خياطه، عندها واحد الحانوت ديال الخياطه. وتقربت لها واحد النهار، جيت تسلمت عليها وجبت لها حوايج باش تقادهم ليا، وجبت عزلتهم من الدار، قميجه سانتريها وكذا وكذا، غادي غير نتقرب وانا نجبد هذاك السيد. قلت لها: هذاك الشريف خو؟ قالت لي: خويا هذاك سيدي خويا. وكنت جيت عندها، عرفتني بوليسي، وقلت لها: والله الا مسكين، تمشي عنده، تنوقف معاه، نعطيه كارو، عطيني كارو نهضر معاه. قالت لي: ايوا عاودك عاودك انا قصتو. قلت لها: عاود لي شويه. قال لي: كان بياع وشراي، ما عرف داكشي. قلت لها: كان بياع وشراي وكان، وهي تطلق عليا. هاد السيد مالو هاد السيد؟ سيدي كان لاباس عليه وكان في مكناس وكان عنده شركة ديالو، اي تيخرجوا، تيتعاملوا واحد الشركة اوروبية وتيدفعوا لهم الزرع. الزرع تيخرج لبرا، كان الزرع موجود تيخرج برا، تيدفعوا الحوامض والبواكر، كيما الناس اللي دابا تيبيعوا الليمون، مطيشه، وداكشي للخارج، اسبانيا واوروبا وداكشي. كان عنده خمسة الكاميونات اللي تيديروا هذا الشيء هذا. كان عنده خمسة الكاميونات وكان راجل لاباس عليه وكان شاب وخد الحرفة من بواه، وباه ما تبقى شاده هو، ما بقى شاده هو، ما كانش بحال باه. هو من خدا ديك الثروة على باه بقى خدام وزاد في ديك الشركة وكبر ديك الشركه، ولكن كان عنده البليات ديالو كاملين. تزوج هو، تزوج واحد السيدة كما تذكر اختو، كانت شخصية عليه، كانت شخصية عليه، وكي كانت comptable ديالهم وخداها تزوج بها. كانت بنت عندها diplôme comptabilité وخداها وندمجها معاه في الشركة ديالو ديال ال comptabilité. ولد معاها بنت وولد، والامور كانت غاده. كان بيناتهم مشكل كبير، كان بيناتهم، هو كانوا رجليه خارجين كما تيقولوا، هو ديما تسمعوا مع شي وحده، ديما مع شي وحده. كانت هذا الصراع شاداه كذا، الشيء اللي جعل ولادو، ولاد البنت، ولاد تقربوا لهم اكثر من باهم، ذاك باهم اللي تيفسد، تيدير، تيفعل كذا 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 كذا. بدا يتقربوا ولا تيحميو امهم، ولا بحال ضد باهم. الام بقات شاده ديك la comptabilité وبقات راده بالها مع الفلوس، حتى انه تتغوت مع الخروج، تتغوت مع الشراب، على كذا كذا. تستطعت بانه الشيكات اللي تيخرجوا من la banque تتشدهم هي، هو ما عليه الا يسني لها واحد الفترة ديال الشيكات كاملين وهي تتصرف في الفلوس. وهو العمل ديالو باين، يشري les fermes، يشري هادي، يشري هادي، يشري هادي، ولا تلاصقه فيه السيدة وهي بجنبو. تتعرفوا هو داكشي اللي بغى وداكشي اللي لقى، فلوس تتخرج وتدخل وكذا كذا. واحد الطرف تيشدو هو خصو على راسو، والسيد غادي هكاك. كبروا الدراري، واحد بنته تزوجها واحد الصبليوني من دوك اللي كان تيتعامل معاهم، كان jeune وكذا وكذا، خدا البنت وداها l'Espagne، داها l'Espagne. الدري مشى تيقرا برا وتزوج من غريب الصدف، تزوج نصرانية برا، تزوج فرنساويه فرنسا. السيد بقى مع مراته، مراته تمشي عند بنتها ديما اسبانيا ومقابله شغالتها، عندهم الخدامة وعندهم الشيفورات اللي تيسوقوا الكاميونات ديالهم. هو تيخدم، تيجري في الفيرمات، تيجري على الزراعه، تيكري مع الناس البلدان تكري، ولكن الصندوق ديال المال هو مراته، هي تتخرج، شرينا، درنا، فعلنا، تركنا، كذا كذا. واحد الوقت المراة قالت ليه: غادي نسكنوا في اسبانيا، حنا تندفعوا السلعة اسبانيا، الشركة تتعاملوا معاهم في اسبانيا، نمشيو اسبانيا وعندنا هنا الادارة ديالنا، حنا غاديين جايين، فلان راه ساكن في الخارج وغادي جاي، وفلان راه عنده كذا كذا وتيمشي لبرا كذا، نديروا دار اسبانيا، نديروا دار اسبانيا، حنا الخدمة ديالنا هنا، بغيتي تطلع انت تطلع، بغيتي تهبط تهبط. بغات تسكن حدا بنتها في اسبانيا، وداك الشيء اللي كان، شراو دار في اسبانيا وسكنوا في اسبانيا. ولكن المراة بقات تقول لي هبط المغرب، وتهبط باش يكون الوقت اللي غادي يدفعوا الزرع، هبط الوقت اللي غادي يدفعوا مطيشه، هبط الوقت اللي غادي يشريو الفيرمات وداك الشيء، وهي معاه غاده معاه في ذاك الاتجاه، حتى ساق ديال الخبار دار علاقة مع واحد السيده، وهذيك السيدة ولد معاها واحد البنيه، حملها ولد معاها، وداك الحمل هو دار ليه الطريق باش يدير بها الكاغيط بدون خبر ديال المراة. المراة وصلها بان رجلها تزوج وولد. دخلت معاه في هذا الصداع هذا، في هذا الخصام، مشاو عند القاضي وعند روينه، وبقات تطلب الطلاق ديالها وبقات كذا وكذا وكذا. المهم السيدة تقول: انا طلقني. السيد اش ولا تيقول؟ غتحطي لي الحساب كله، الحساب اللي بيناتنا، اللي عندك في la banque يتحط، les carnets chèques اللي عندي، كذا كذا، تا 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 تا. هو بقى بغى الفلوس، هي متخيل تيقلبوا على الفلوس. هي جلست لي في اسبانيا، انا ما غنهبطش المغرب، انا ما غنهبطش، بغيت تحاسب معايا المغرب، بغيت تجلس معايا المغرب. بنتو ضده، بنتو تقول لي امي ما عندها ما دير في المغرب، اللي غنخدموه تما راه غير جوج سوايع من تما لهنايا. سير السلعة اللي بغيت تخرجها همي معاك، اللي بغيتي تدخلها همي معاك، امي تبقى شاده الحساب، شاده ال comptabilité وشاده كذا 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 كذا. فلوس ما تكونش سميتك، لانه الفلوس كلها تقريبا، الكثير من الفلوس كانت عند المراه. والمراة رغم انها مشات لاسبان تتحرك وتتخدم، ماشي جالسه، تتخدم. عندها ناس هنا في المغرب اللي عندهم مطيشات يبغيو يدفعوها، اتصلوا بها، عندها كذا، عندها كذا، عندها كذا. طاح هو في واحد الشيك، تقول اختو في 150 مليون دفعها، ما خلص، الشركة دفعت به الشيك. تقدم للمحكمة chèque sans provision، ما رحماتوش هي، ما رحماتوش. دار مع المحكمة باش يعطيه شوية بشويه، كذا كذا. قال لي تخلص الشيك ديالك. خلص داك الشيك ديالو، ولكن داك الشيء جعله هو ما بقاش قاد يغامر بداك يشري السلعة الغالية ديال 200 مليون، 300 مليون كما كان، لانه تهرس بداك الشيك وخلص الغرامة ديال الشيك. وهي ما بغاش تعتقو، تتقول تكون شي حاجة نمشي برجلي وشي حاجة بيدي ونخلص الناس بيدي ونخلص السالكه ونخلص الكاميونات ونخلص داكشي انا هذا. bon، اش دار هو؟ باع جوج كاميونات وخلى جوج، باعو، ودوك الفلوس ديال جوج كاميونات خلص الديون عنده، بقاو لي من لهنا، وبقى غادي حليمة كما تيقولوا ولفات الدار القديمه. بقى غادي مع ديك المراة ديالو، اشترى ليها واحد الدار، ديك المراة الجديدة اشترى ليها دار. ديك المراة بقات تطلب زيدني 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 الفلوس. المراة كلشي على اخبارها، المراة تطلب طلاقها، هو ما باغيش يطلق. وشدي نطلق لك، ولا تيمشي تما اسبانيا منوض مع الصداع، منوض مع الغوات. وصل الى علمه بان عندها علاقة مع شي واحد في اسبانيا. هو شي حد قال ليه مرتك راه عندها، ما بغاش تدخل المغرب، ما بغاش دير في المغرب، ما بغاش تعيش معاك، ما بغاش. شي صاحبو قال ليه ودي راه كاين واحد خياتنا، بحال نقولوا détective، اللي يخدو يتبعوها فين ما مشات. انا غنوريك واحد خينا يتبعها فين ما مشات ويجيب لك تصاورها ويجيب لك كذا ويجيب لك كذا ويجيب كذا. قال لي جيب لي، جاب لي واحد خينا عنده موتور كبير كما تيقول وكتقول اختو، وقال ليه شوف غنجيب لك تصاورها، مع متى تركب ومع متى تجلس وفين تمشي وفين كذا وفين طاطا وفين طاطا وفين طاطا. قال لي جيب لي. هذاك خينا خلصوا ولا تيتبع المراة كما تيكونوا. هاد الناس راه عندهم هاد الخدمة ديالهم، هي خدمه، واخا حنا عندنا في المغرب باقي هنايا ما كاينه شيء، او بداو فيها شي وحدين، كانوا بداو فيها شي وحدين في الدار البيضاء. كانوا حتى انا كانوا عرضوا عليا واحد المرة هضر معايا شي واحد قال تخدم معنا، ما تخدم معنا في دوك les détectives privés. اي راه كاين في ميريكان، كاين في فرنسا، هما ماشي بوليس ولكن عندهم مكاتب حتى هما، تجي عندهم لو وقعت شي جريمة وتيبحثوا بواحد البحث مستقل او parallèle البحث ديال البوليس، مستقل، تيبحثوا خفيه، يبحثوا يجيبوا لك المعلومات، يجيبوا لك اللي بغيتي ويعطيهم لك وكاك attaquer المحكمة وشوف واش غدير مع الخصم ديالك كاين من برا. على اين هذاك كلفوا بهذه المهمة هذه، جاب ليه مراتو وتهضر مع واحد، جاب ليه مراتو خدامه تاكل مع واحد في restaurant، جاب ليه مراتو راكبه معاه في الطوموبيل، جاب ليه مراتو بانها تطلع مع واحد هذاك واحد العماره، وديك العمارة كبيرة بزاف، تطلع معاه تما. عرف العماره، عرف مراتو فين تطلع، عرف الباب ديال السكن ديال داك السيد، الرقم ديالو، السكن ديالو بالضبط. ولكن اشنو وقع لداخل؟ اشنو وقع لداخل؟ لان اخر عنده ديك الدار ولاصق عليها واحد البيرو ومكتوبه فيه بانه شركة ديال تصدير، الايراد والتصدير. اذا هذا عنده الشركة ديال الايراد والتصدير، حتى هو تيجيب الخضرة وتيدي الخضره. واش هي معاه غير على هذا الشيء ديال الايراد والتصدير، حيت هي تدير التصدير ديال الخضرة حتى هي تخدم؟ واش عندهم شي علاقة ثاني؟ هذه هي البيرو ديالو فيه دارو وهو ما مجوج شيء. الا جاب البوليس كاع يقول لهم احنا جالسين في البيرو تنخدموا. ما خصوش يدافع بحال التلبوس. بقى على هذا الشيء هذا، ولا تيقلب مني غيدوز ليها. المهم ناض هو. كيما تيقول هو، حسب الهضرة ديالو، هو تيقول بقيت تنبحث، تيقنت بان عنده علاقه، تتخونوا مع ذاك السيد، تتخونوا. جاب لها التصاور وجاب لها كل شيء، وجا عندها وجاب بنتها وقال لها تصاورك معها، هو كذا، هو كذا، هو كذا وكذا. دابا انا ما قبلتيش تعطيني فلوسي وتعطيني هذا، غنشوه بك ونطلب الطلاق من المحكمة وناخذ الطلاق ديالي وتديري وديري وتفعلي كذا كذا. ها شحال غتعطيني فلوس وما تعرفيني ما نعرفك. طلب لي واحد المبلغ كبير. قالت لي انا ما عندي ما نعطيك، ودي هذاك الشيء للمحكمه، سير دير البوليس، دير ما بغيتي، ما عندي علاقة حتى شي. انا عندي معاه العلاقة ديال البيع والشراء، ماشي شي حاجة اخرى، البيع والشراء. تيشوف السيد راسو، دوك الحجاج اللي جاب حسب المدينه، الدولة اللي هو فيها اسبانيا، حجاج غير كافيه، وغير كافيه حتى في المغرب. هذيك الحجاج غتجيبها، هو واقف معها، ها هما تيتغداو، ها هي راكبه معاه، ها هي داخله معاه لواحد الدار، ولكن الدار مكتوب فيها التصدير والايراد. كيفاش غدير والدار فيها البيرو؟ وغتدق عليهم، يمشي يجلسوا في البيرو، غيدخل البوليس، حنا جالسين في البيرو، حنا البيع والشراء ديالنا. عرف داكشي بانه ما واكلش ليه، ما واكلش. هنا جا المغرب وطلب بانه غيطلقها. المغرب طلاق ما عنده حق. عيطوا للسيده، قالت لهم انا ما بغيتش نطلق، هو اللي بغى يطلق يطلق وعطيني القوانين ديالي. تيقول مولا راه فلوسي عندها، راه عندها فلوسي. القاضي ماشي شغلو، تيقول لها سيدي حنا فلوس، الفلوس عندها ديالك واخذ لك فلوس، هذيك شكاية اخرى، هذا ديال الطلاق. انت بغيتي تطلق، السيدة تتقول طلق، اعطيني القوانين ديالي. هادشي تدير صافي. اذا كل واحد وجد راسو باش الجلسات اللي غيجيو ديال الطلاق. مشات هي لاسبانيا، هي مابقاش تهضر معنا، تهضر معها في اسبانيا حتى لواحد النهار. ديك العمارة اللي فيها داك السيد عندها parking تحت، الكراج كبير تحت، وتيقول هو وتقول اختو، اختو واعية مثقفه، كانت تهضر معايا، قالت لي الكراج لتحت فيه deux sous-sols، كاين ال garage وال garage، garage تحت garage، وال garage التحتاني لقاوها هي مقتوله في الطوموبيل ديالها وجالسه في ال volant، واللي قتلها ضربها برصاصه لهنا. اختو تتقول اما ضربوها بحديده، اما ضربوها كذا، اما تيقول ضربها بالسناع، ضربوها بالقرطاس، ضربوها بالقرطاس، بالقرطاس. ما بينش ليه لا هو لا هي، واش فردي، واش جويجه، واش كذا، مضروبة هنايا. هو تيقول قتلوها، السيدة تقتلات. السيده، البوليس داروا البحث ديالهم، البوليس داروا البحث ديالهم، لقاوها عندنا تجي ديك العمارة من اجل داك خينا. شي شاهد اللي تحت شافها في الكراج من كلات العصا تقتلات، ما شافها شيء. البوليس شكون اللي عندهم؟ عندهم راجلها. راجلها شكون اللي ضد راجلها؟ هي بنته. بنته تتقول انا راه ما كاينش اللي يدير هادشي قد با، ما كاينش اللي قتل امي قد با، لان كانت شاده في هذا. كذلك الولد ديالو من جا وداو تقول له حنا ما تعرفوا حتى شي واحد، هذا راه تزوج عليها، تزوج وحده، راه والد معاها، راه كذا، وطب في الفلوس وطب في كل شيء، وباع الكاميوات وباع كذا وباع كذا، وجا دم وردها للمغرب وبغى يطلق بها ومشى للمحكمة ودار هو اللي قتلها. البوليس بقى تيبحثوا معاه. من غريب الصدف ديالو، من الزهر ديالو، كما تيقول الزهر الكحل ديالو، نهار السيدة تقتلات وتكتشفات بان تقتلات في ذاك ال parking في الليل وتكتشفات الصباح، هو في الصباح ديال ذاك النهار كان دخل من اسبانيا، من المغرب دخل اسبانيا، اي دخل اسبانيا. هو دخل، هو تيقول انا ما شفتها ما ريتها ما قتلتها، وانا اللي كندير، انا كان عندي واحد السيد تيتبعها، انا درت لي تيتبعها، تيصورها كما قالوا ولادي، تيصورها وتيتبعها وكذا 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 وكذا، درتو. ولكن هادشي تنعرف. البوليس جابوا داك خينا، جابوا داك خينا، وتيقول داك خينا، قال ايه انا كلفني بهذه المهمة ديال تنتبعها، تندير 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 تندير. ولكن قال واحد الحاجة، قال لي واحد النهار، قول لي ما تعرفش شي واحد يقتلها نعطيه فلوس، انت دير هادشي؟ قال لي انا ما نديرش هادشي. قال لي تشوف لي شي واحد يطب في هاد خيتي هادي، حيدها كاع. وقال لي ما عرفت، قال لي انا غنشوف. قال لي تتعرف انت هنايا في اسبانيا شي واحد اللي قاطع يدو من يد الله جيبوا لي هذه. قالها السيد في المحكمه، قال لهم قال لي بغى يقتلها، انا ما قتلتهاش. انا ما قتلتهاش وما جبت لي حد. هاد الكلام هذا في المحكمه، البنت تتهم باها والولد تيتهم باه، والسيد قال لي تيقلب على شي واحد، والسيد اللي معاها تما في العمارة بين البراءة ديالو، ما عنديش لاش قتلها، لاش نقتلها؟ نعم عندي علاقة بها، نعم من وصلت للموت عندي مع خيانة زوجيه، نعم تتقول لي راجلي غنطلق منه ونتزوج بك، اتفقنا على هذا الشيء، نرجع تزوج عنده مراة اخرى، نعم، ولكن ما قتلتهاش. ذاك الراجل طلع هبط طلع هبط، محكمة والبحث، ربما شي حاجة خفاها هو عليا، وتيقول والله ما صيفط شي واحد يقتلها ولا قتلتها. اختو تتقول لك انا خويا راه ما يقتلهاش، خويا راه ما يقتلهاش، راه واخا هكا كان تيمشي عندها، راه تيمشي عند ولادو، عمر خويا ما يقتلها. شوف شكون هذا اللي قتلها، عندها راه شي حساب مع شي واحد عليها فلوس ولا كذا ولا كذا. هو تيقول ما قتلتهاش، ما قتلتهاش، ما صيفط لها حتى شي واحد. ولكن مع هذا السؤال قلت له، قلت ليه من خلال الهضرة ديالك معاك ومع اختك واحد النهار قلت ليه وقلت لك انا واحد النهار شوف شكون اللي غيقتلها، قال لي ما قلتهاش. ولكن كيفاش هو قبلت من المحكمة هاد الهضرة؟ قال لي والله ما قلتها لي، ما قلت ليه شوف شي واحد اللي قتلها، قال لي ما قلت هادشي. ربما قال لك ليه غادي نقتل دين ما نقتلها انا، غادي نقتل بوالد خيتي انا، هذه ما طلقش معاها نقتلها. يقول لي هاد الهضرة لان قال لي ولات معايا علاقة انا وياه، تنمشيو نشربوا انا وياه، نتكلموا انا وياه، وديما هو في اتصال معايا، ما عندوش شغل تيدور ويتصل بيا ويجي عندي وتندور معاه، وتيقول لي راه خصنا ندخل ندير لهم كاميرا في الدار، ودار معايا بان بغى يدخل واحد الشرجم وغادي يصوب المدير باش يشوف الداخل اش كاين. قال لي كنا تنوجدوا لهذا المشروع هذا، ولكن طلع الصداع وهذا كذا، دخلنا المحكمة قبل الوقت، ما كملتش العملية ديالي، ولكن عمري ما قتلتها. تحكم 15 عام، نضربو 15 عام، لان بزاف ديال الحجج ضده، وما يمكنش في الانكار ديالو التام والانكار ديال كذا كاين شي حاجة اللي غيضربوه 15 عام، واخا هو ما قالهاش، تيبرأ في السوق واختو تطبر نفسها. وخرج من السجن لقى هذوك جوج كاميونات ديالو، واحد ما عندوش الموتور، مرميين في واحد الخلا، كيما هزوهم ديك اختو داتهم واحد السيد حطاتهم عنده في واحد الخلا، ما بقى عندهم كوستانات، ما بقى عندهم والو. باعهم ferraille واحد مولا ferraille. 15 عام دوزها هو تيهز من دوك الفلوسات اللي كان مخبي، وكان تيكلف اختو هذيك تهز من دوك الفلوس تجيب ليه باش يعيش في ديك 15 عام، ما لقى عنده حتى شي حاجة، وخرج وسكن مع اختو. ولكن راجل اختو قال لها خصك تدبري عليه فين يسكن، وهنا بقات شي حاجة قليله. واختو مشات تتهضر مع بنته، تتقول لها دابا غا عاونينا باللي كان. ولات بنته تتصيفط ديك اختو مرة 1000 درهم، مرة 2000 درهم، مرة 3000 درهم. اختو تما فين دبرات ليه في شي فليسات، كان باقي جامعه، باقي عنده شي حاجة من هنا لهنا، باش خدات ليه الساروت، شرات الساروت ديال ديك الدار اللي هو فيها، وتتخلص فيها تقريبا شي 40000 فرنك في الشهر. اختو خلاتو مرة مرة هي اللي تطعمو، هي اللي تعطيه فلوس، بعض المرات تتحن البنت، بعض المرات. ولكن بنته وولدو واخا تيعطيوه ماشي ميدو، تيعطيو لختو تعطيه، هو ما تيهضروش معاه. هو اختو تعاملت معاهم مزيان وكانت معاهم مزيان وداك الشيء. هو بقى في ذاك البيت، بقى في ذاك البيت، بقى في ديك الاناقة اللي كان عايش فيها، باقي مهلي في داك الشيء، باقي ما بقى تيشرب، ما بقى تيدير حتى حاجة، ولا راجل silencieux. السكات ديالو، الوحدانية ديالو، ادات به لواحد النوع ديال الحماق، ديك la solitude والانعزاليه وداك الشيء. يعني يصبن دوك الحوايج ديالو في ديك السقاية وينشرهم ويجمعهم يديهم، يشري داك الكويرو، ولكن ما تيمد يدو حتى شي واحد، ما تعرف حتى شي واحد قصتو، ما عرفتها معاه مع اختو، مع واحد الصديق، واحد خضار كبير كان تيتعامل معاه، الناس تيشريو الخضرة وداك الشيء. حتى واحد النهار جبت معاه الحديث، لان اختو قالت لي راه صاحبو هو فلان اللي باقي دابا راه لاباس عليه في ماكشيكرو، وجبت معاه الهضرة واحد النهار وزادني معلومات اللي بهاد المعلومات كاملة عرفت الحقيقة ديال داك السيد. لما انتقلت من القنيطره ومشيت لمدينة اخرى، دازت واحد المدة كبيرة، ما عاودش شفتو، ما عاودش شفتو، ما عاودش مشيت لديك الدار شفتها وداك الشيء، لا ما شفتها شيء. غياب ديالو على المدينة تماما، ربما مات داك السيد، لا يستبعد بانه مات. هادشي تنظن انا، الله يرحمه على اي حال. وهذه قصتو وتفكرتو بغيت نهضر عليه، لانه لقيت واحد النهار. قريبا غير في هاد الايام شفت اختو دايزه وسلمت عليا وقالت لي السي الخراز لاباس؟ قلت لها لاباس بخير الله يبارك فيك، والله ما عرفتها. قالت لي ما عرفتينيش شي؟ قالت لي انا راه خوك داك. قلت لها بخير لاباس، ما كانوا عندي مع شي دري غاديين معايا. قلت لها كي داير لاباس بخير؟ قالت لي ايوا هذاك هو اللي خصها عاود قصتو. قلت لها ان شاء الله ان شاء الله، ولكن ما سولتش داك السؤال ديال واش حي واش ميت، ما بغيتش نقولها لهم مع واحد العيالات. قالت لي عرفتيه بعدا عرفتيه، ما هي ما بغاتش تبين قدام العيالات. لا الاخ. قالت لي ايوا قالت لك لاباس انت غبرتي السي خراز، ما بقيتش ديك الحلقة ثلاثة نديرهم ديما. ايوا صافي الله يعاون، وزدت في حالتي. ولاش غنزيد نبحث عليه بانه مات او باقي حي؟ ما بقى علاش، الله يرحمه ويرحمنا الا مات الله يرحمه، ولا باقي حي الله ياخذ بيده. نتمنى من الله الكلام اللي قلت في الاول والكلام اللي قلت في هذه الحلقة يعجبكم، والى حلقة قادمة ان شاء الله.